انا بقول لك انا اكتر واحد مستعجب ان الشغلانه دي لسه موجوده، ان انت لسه شغالين. لما بيجي لي تليفون بقول ايه ده، انا لو عندي منتج استحاله، ولا لو مين معمل له اعلان تلفزيون ده لو ايه. حط الشفطه جوه، هتحرك مكانه. خلينا انت العمر. مين ده اللي ينزل؟ مفيش حد هنا، ده فرع الكتروني. يعني ايه فرق ارتون؟ شايف المكنه دي؟ تقدر تصرف شيك، تفتح حساب، تعمل ايداع، تحول فلوس. فين الخزن؟ فين الرزم؟ مفيش رزم وخزن، كله مكن. في البنك اللي هنسرقه يا شربيني. استنى انت دلوقتي. فين الناس؟ بنك مميكن. ايه ده؟ مفيش خزنه جوه. ما طلع الكتروني. مميكن يعني تقدر تصرف شيك، تعمل ايداع، تفتح حساب، تحول فلوس. تحول فلوس، كله من المكنه دي. على فكره في فيديو كول لو عايزين تكلموا خدمه العملاء. يعني اكلم خدمه العملاء اقول لهم يا شربيني الو السطو مش شغال. مساء الخير. ايه ده؟ هو ده سطو؟ لا جايين نصرف شيك. بنك مش زي اي بنك. نعمل اعلانات من موقعنا هذا، بنصور من LMD 190. مستوانا يا جماعه بيعلى كل شويه. ترابيزات جرانيت. رخام جرانيت ولا رخام؟ والله ما اعرف. بيتهيألي ده رخام قراره. بمناسبه بقى بمناسبه قراره. تمام. احنا قاعدين بره يا جماعه، كنا بنتكلم بيقول انا ما بحبش الحاجات ببقى قاعد قدام الكاميرا والانتروز الفظيعه، فمعانا بطل العالم في اخراج الاعلانات الاستاذ علي. صباح الفل. اهلا وسهلا. ازيك يا فندم؟ ايه؟ هنبتدي بعلي. هو ايه اللي مفيش اسامي؟ الاسامي خلصت ولا مين علي التاني؟ الوالد علي التاني جدي. اوكي. انا في البطاقه اسمي علي نبيل علي محمد عبد العزيز. حلو. فانت كان ممكن تبقى علي عبد العزيز، وكان ممكن تبقى علي نبيل، وكنت علي نبيل فتره يعني. كل مدرسه كان ليها نظام. بس علي سينمائي على فكره. وعلي تفتكروا؟ ايوه. لا وناس كتير بره فاكرين ان انا اسمي علي. يعني علي راح وعلي جه. انا هو كلمه واحده. علي دول الاجانب طبعا. بالظبط. بس لا انا اتسميت على جدي ولزقت بقى كده، فانا علي نبيل علي. وبعدين بقت اختي بقت نانسي علي، واختي يعني خلاص بقى انت حطيت الفورمات بتاع العيله. عيالي سينا علي وزيدان علي علي بقى ايه بقى اللقب. ما بقاش عبد العزيز. كنت عايز ابتدي الحلقه بالموضوع ده. ابو سينا. ابو سينا برضه. بتهزر. ازيك يا فندم؟ مواليد كام سينا؟ 2017. شهر ايه؟ فبراير. لا ده انا اديك رويالتيز كده. بجد؟ انت كام؟ ديسمبر. لا اكتوبر، سوري، اكتوبر 17. لا بعديك يعني اكسب تكسب تكسب اكيد. كسبت ب8 شهور. سينا فعلا. والله. ايه ده؟ خلاص تقولها لي اول حاجه دي. بجد؟ احنا سيناها مفاجاه بقى. ماشي اوكي. انا عندي كان اول حاجه كنت كاتبها ابو سينا / كريم / علي. لازم تبتدي بال. ايوه. انا في ناس كتير صحابي اصلا مسميني ابو سينا. والله. بقول لهم انا بحس ان انا جبلاوي وانا ازيك ابو سينا. ايه الاخبار؟ تمام. حاسس بايه وانت امام الكاميرا وليس خلفها؟ انا عامه على فكره ما ببقاش خلفها، يعني الناس فاهمه الموضوع ده غلط. بجد؟ ما ببقاش امامها، اكيد ببقى جنبها يعني. في مدير تصوير خلفها، انا ببقى جنبها كده، فاهم؟ قاعد مع السوداني والفوزدق والحاجات دي، بيبقى في مونيتور فانا ببقى ورا المونيتور اكتر ما انا ورا الكاميرا. أيوة. فانت اكتر بتبقى اللي هو قاعد في الاخر لا مش عاجبني. بالظبط. يعني على فكره في مخرجين كتير جدا ما يعرفوش، لا يفقهوا شيء في العدسات والكاميرات والاضاءه والحاجات دي جدا، يعني فوق ما تتخيل. بس ده ما ياثرش على يعني دي مدرسه ودي مدرسه، يعني في ناس تكنيكلي كويسين جدا. انا اصلا كنت فوتوغرافر ودرست فوتوغرافي وكل حاجه، فكان عندي الباك جراوند التكنيكال. يعني انا اصلا كنت عايز ابقى DP، وبعدين ADP ده DOP يعني مدير تصوير. ماشي. طب انا ممكن اكشن نبتدي بالحته دي سريعا عشان الحته دي كان عندي سؤال فيها، وانا اصلا لا فكره المخرج ده اللي هو بيبقى قاعد ورا المونيتورز وقاعد بيزعق او ما بيزعقش او whatever. المخرج ده ترقيته بتيجي منين؟ بمعنى انت كنت كرييتيف دايركتور لمده 10 سنين او اكتر، صح؟ تقريبا 10 11 سنه. وفي نفس الوقت انا مثلا ما بشتغل، ما درستش، بس انا اشتغلت كتير. فببقى حاسس انه اللي لائق انه يبقى مخرج اللي هو الDOP دايركتور اوف، او اللي هو مدير التصوير، هو بيبقى فاهم قوي والنور ازاي والعدسه ازاي وبتاع. بس بعد كده اتفرجت على حاجه انت كنت عاملها، لقيتك بتقول ان الكرييتيف دايركتور ده المخرج لازم يبقى كرييتيف دايركتور، لازم يبقى عنده الكرياتيفيتي المعينه، صح؟ فهو انهي مدرسه؟ لانه في DOPs بيبقوا مخرجين وفي كرييتيف دايركتورز بيبقوا مخرجين، صح؟ انهي مدرسه اوقع بالنسبه لك؟
لا، ان المخرج يجي من كرييتيف ديسبلين، ومش شرط كرييتيف دايركتور على فكره، ممكن كاتب يبقى مخرج، ممكن اديتور يبقى مخرج، بس مش from a lighting cinematography discipline. يعني انا عامه دي معاك نادره جدا ان تلاقي مثلا لوبيتسكي بقى مخرج او رودريجيز بقى مخرج، او صعبه جدا. يعني بيتهيألي الوحيد اللي عرف يعملها في مصر مثلا احمد المرسي، ومرسي بيخرج حاجات very specific برضه، هتلاقيها very visual. مش لا يعني قصدي التطور الطبيعي للدي او بي مش مخرج. البودكاست ده برعاية طلبات. لو لسه ما نزلتش طلبات، نزل الابليكيشن واستخدم الكود بودكاسترز X2 وليك خصم 100 جنيه على اول اوردرين. الدي او بي لوحده حاجه عظيمه وشود ستي ذير. يعني قصدي هو اصلا فكره الترقيه في مصر رهيبه، ان اي حد دايما عايز يترقى للي بعديها. يعني مثلا كل مساعدين المخرجين اللي انا اشتغلت معاهم، عشان بقى كتير قوي بشتغل، بقوا مخرجين. مساعدين مخرجين اللي اشتغلت معاهم كلهم بره في نفس الوقت لسه مساعدين مخرجين وشاطرين and they want to be assistant directors forever. فاهم قصدي؟ it's a job in and of itself. يعني مساعد المخرج ده بيبقى طموحه مساعد مخرج. والفوكس بولر الشاطر بيبقى عايز يبقى فوكس بولر. يعني في فوكس بولر بنشتغل معاه لبناني اسمه زافان. مين يعني ايه فوكس بولر؟ فوكس بولر انا على فكره مش من كاميرا مان الاندستري دي. سوري، انا بتسالك كتير. الكاميرا مان يعني الدي او بي تحتيه كاميرا مان، وتقدر تقول ان المخرج معاه فيرست اسيستنت دايركتور. هنا في مصر على طول الكاميرا مان ما بيقعد سنه سنتين ويقول لك انا هقلب. كلمه هقلب دي على طول. او برضو المساعد بيقعد سنه سنتين ويقلب. فاحنا هنا دايما عايزين نقلب لفوق قصدي. واللي بيحصل ان تحت ما بيبقاش في حد، بيحصل صحراء تحت. لان اي حد كاميرا مان شاطر وبيتحسن مفيش خلاص هيقلب دي بي. فمش هتلاقي كاميرا مان شاطر، لان هو وانس بقى شاطر هو بيبقى شايف ان هو لازم يقلب فبيقلب. انما بره ممكن تقابل مثلا كاميرا مان عنده 85 سنه عادي، هو فضل كاميرا مان طول حياته. انا كاميرا مان يا جماعه. كاميرا مان دي مش هو متخصص في كده. دي مش حاجه اون ذا واي. يعني دي هي الديستنيشن. والراجل ده عايز يبقى كاميرا مان، هي عايز تبقى فيرست اسيستنت دايركتور. زفيج مثلا اللي هي من ارمينيا بتشتغل معايا فيرست اسيستنت دايركتور بقى لها حاجه و30 سنه اسيستنت دايركتور، فيرست اسيستنت دايركتور، دي شغلتها. بس هو فعلا زي ما انت بتقول، انا بحس اكتر ان حد ممكن يطلع حاجه المخرج المفروض يجي من حته كرييتيف اكتر. لان بحس لو واحد جاي من حته تكنيكال قوي هيبقى غصب عنه متأيد بان هو شايف الفريم بشكل معين، او هو شايف الدنيا دي باللينس المعينه، فانا لازم هركب الدنيا عليها. عارف زي لما بيقول لك مثلا ساعات اما حد بيعمل بيزنس يقول لك ما تعملش البيزنس على اساس التكنولوجي. يعني ما تشوفش التكنولوجي ممكن تعمل ايه وتعمل البيزنس حواليه. لا، انت عايز توصل لفين والتكنولوجيا هتيجي. انت في الحته التكنيكال كده ولا كده هتيجي لوحدها بالظبط. لكن الكرييتيف هو اللي هيبقى متخيل في الاخر منظر هيبقى عامل ازاي، او الرساله دي هتبقى عامله ازاي. لا، والحاجه التكنيكال دايما هتبقى يعني بالانجليزي بيقولوا ديتد، دايما هيبقى ليها وقتها وتتغير. فاهم قصدي؟ انما الكرياتيفيتي بتاعي هي هتقعد تتشكل وتتغير طول ما انت عندك. فاهم قصدي؟ بس هو فرحتي اللي مثلا قاعد اتعلم يعني اول ما الديجيتال سينماتوجرافي طلع كان كله بقى اس ال ارز وكان 5 دي ومش عارف ايه. يا فرحتي باللي اتعلم من الحاجات دي ودرسها قوي ودخل فيها قوي وشكرا، سنتين 3 بقت اوبسوليت فهو ركن. فاهم قصدي؟ فيرسز اللي عنده الكرياتيفيتي لا، هيقعد هيشتغل بتليفون، هيشتغل بكاميرا جديده، يشتغل بكاميرا دي يعني. لا وشويه الاي اي هيخش والدنيا هتروح. وانت عندك جمله مشهوره never get addicted to the tool. ايوه بالظبط، اللي هو ما تدمنش ذاكرتني بقى شكلك. انت من غير اصلا انت في المجال، انت ملك المجال. مش قلنا بطل العالم في بابا المجال. مع اني ببقى حد، مع انك عمرك ما خدتني في اعلان، بس بحبك عادي مفيش حاجه. احنا بس خلينا نرجع لحته انه في الحته بتاعت الكرياتيفيتي اللي هي اللي انت بتتكلم عليها. هو يعني ايه اصلا مخرج؟ هو المخرج بيعمل كل حاجه يا مان. يعني المخرج مش بيخرج، هو المخرج بيتدخل في الراجل ده هيقول ايه، هيقوله ازاي، هيقعد ازاي، النور ده لا، طب يرجع للدي او بي يقول له لا انا النور ده لاسع مش حاسس صح، عايز مود اصفر، مود ازرق، مش يعني انا هلخصها لك. بيعمل كل حاجه. سينا لخصت لي شغلانه المخرج كويس قوي. لان انا دايما بقول انا في الشغل في مره انت في الشغل you're always at work daddy. انا مش فاهم انت بتعمل ايه. all you do is sit and watch. ايوه قاعد بتتفرج، انت بتشتغل. لذيذه قوي الشغل. هي فاكره ان انا بروح اتفرج على نتفليكس. فاهم؟ دايما لما بتجيلي التصوير انا قاعد على مونيتور وباكل سوداني غالبا او فستق او خيار او اي حاجه وقاعد مشغل حاجه. فاهم قصدي؟ فهي بتقول انت بتقعد تتفرج هنا وخلاص في البيت، يعني ما تقرفناش. طب بص بقى، بص السؤال ده الكيمو. عرفت يعني ايه فوكس بولر؟ لا. شفت بقى؟ عشان اصل انتوا دخلتوا تكنيكال. هو فوكس بولر نشرحها بالبلدي. فوكس بولر دي ده تيرم غلط مبدئيا، لان هو ده التيرم اللي احنا بنقول عليه في مصر.
فوكس بولر. هو مش فوكس بولر، هو فوكس بولر ده احدى يعني وظائف الكاميرا مان. الكاميرا مان مسؤول عن الكاميرا تماما، وكان زمان هو اللي بيلود الفيلم وبيفكه، واي حاجه تحصل في الكاميرا والابرتشر والكالر مسؤول عن كل حاجه كاميرا، فاهم قصدي؟ انكلودنج ان هو يبول فوكس يعني كل ما السبجكت يتحرك يبعد عن الكاميرا يزوم ويرجع ويطلع. ماشي. لا الفوكس اللي انت مثلا الكادر اهو جايب على الورده البلور، الحاجه اللي بتبقى مش باينه دي شغلانه فشيخه في يعني حاجه يعني انا كتير قوي ببقى في تصوير زهقان فبقول لهم طب هاتوا الفوكس انا هلعب باستحاله يعني وكل ما العدسه اطول كل ما الفوكس بيقل اللاتش يعني بيبقى عندك الحته اللي ان فوكس بتخس. فانت مثلا لو المخرج غلس ومركب له عدسه 100 مثلا هو مفيش يعني هي شعره، والممثل بقى عمال يجري ويروح ويجي لا يعني doesn't know هو هيروح فين، فاهم قصدي؟ هو مش عارف هو داخل عليه ولا يعني هو لازم يبريدكت. مفهوم. لا اصعب حاجه في الدنيا عشان لا كمل كده. عشان كده حرام لما حد يبقى فوكس بولر عبقري فجاه تبص عليه في دي او بي، فاهم قصدي؟ ايه ده بقى دي او بي قلب خلاص. تيجي تحجزه مثلا ايه لا تعالى الشغلانه دي بنصور حرب مثلا في الصحراء، لا احنا عايزين فلان، فاهم قصدي؟ يقول لك لا ده فلان قلب بقى دي او بي ويعني وتلاقيه دي او بي متواضع جدا، فاهم قصدي؟ مع انه كان فوكس بولر عبقري نابغه فاهم قصدي؟ بس هي دي مصر اللي هو كله باصص جلامي لاب بريميوم سكين كير رينج للعناية بالبشرة، متوفر حاليا في مصر والإمارات. بقول لك ايه، لملي الهبل ده كله وخش ذاكر. ابويا الله يخرب بيتك عملت ايه؟ بس هل الاندستري بتقدر ده؟ يعني لو هو فضل فوكس بولر عبقري هل الناس هتكافئه ولا لا؟ ما خلاص بقى السيستم للاسف بقى كده، ان هو انت اللي حواليه كله هيقول له انت هتقلب امتى؟ انت يا عم انت هتقعد فوكس كتير، انت بقيت شاطر. هل لي علاقه بالفلوس؟ كنت لسه هسال. يعني الماديات طبعا ليها دعوه بيها، لان طبعا يوم الفوكس بولر مش زي يوم الدي او بي، ويوم الدي او بي مش زي يوم المخرج. هو لازم يقلب. ما هو بره برضه اليوم اعلى يعني، ما بره ما بيقلبش، فاهم قصدي؟ بس بره برضه ليهم سقف. لا بره اكيد الفوكس بولر مش بيقبض زي الدي او بي، بس اي فوكس بولر بره بيفضل فوكس بولر، فاهم قصدي؟ دي تبقى يعني دي طريقه تفكير بقى وكالتشر. ده كالتشر، دي ثقافه عامه عندنا خلاص بقت في الاندستري دي، ان لازم الحاجه تبقى حاجه في كل حاجه. يعني حتى السواق اللي بيوصلك التصوير هو عايز يجيب عربيتين ويبقى مدير سواقين، فاهم قصدي؟ بتاع البوفيه عايز يبقى عنده شركه كيترينج بتاع. يعني احنا عندنا في مصر الانتربرينور بس ده حلو يعني، ده طموح بس حلو في حاجات ووحش في حاجات. ما انا بقول لك السلبيات بتاعته ان مفيش حد كويس تحت، فانت العماله في الاخر اللي بتشتغل الكرو الناس التكنيكال مش كويس، اللي هي قلب الشغل اصلا، اللي هي قلب الشغل، فاهم؟ حتى مثلا قسط الاضاءه اللي هو اسمه جعفر الشاطر خلاص ما بيشتغلش بايده، بيبقى تحتيه 30 واحد بيبقى قاعد بيشيش غالبا بره، فاهم قصدي؟ فما بتاخدش برضه صياعته او فاهم اللي هو اتعلمه من المهنه او الكرافت مش موجود. محدش يعني احنا بنحب الفلوس اكتر من الكرافت. ايوه ودي طالعه في الشغل باينه. بس ما هو قوي النقطه دي، واللي قاعد بيشيش بره دي على فكره دي اي حاجه اون بوينت. عنب غالبا، حاسس العنب كل الرؤساء بيبقوا قاعدين بره، قاعدين على ترابيزه بلاستيك كده وقاعدين طب ما احنا بما ان احنا قاعدين بنشرح، المخرج ده بالنسبه لي انا بحس ان هو اكنه رئيس مجلس اداره الشركه. ده في عيني لو في شركه ده رئيس مجلس الاداره، هو اللي تحته شايف في الاخر الشركه دي المفروض تروح فين، وقاعد بيحط الرؤيه ليها. انا ايه اللي فكله نوعا ما حتى لو هي حاجه مش اختصاصه بس لازم ترجع له، لازم يبقى هو اللي في الاخر بيقول تمام او لا. هل ده كلام ميك سنس؟ 100% اكيد المخرج هو المسؤول الاول والاخير في اللوكيشن وفي السيت، وهو الوحيد اللي هيبقى قاعد في الاديت. يعني انت ممكن تبقى في تصوير فيه من غير مبالغه يعني خالص، التصوير فيه مثلا 3000 واحد لو بتصوروا بقى مجاميع وحروب وخيل اي حاجه، بيصوروا جيم اوف ثرونز مثلا، ما ده تصوير. الاديت هيبقى فيه المخرج بس، يعني الناس دي كلها هتخلص هتقبض وهتروح، انكلودنج الدي او بي اللي هو بعتبره اعظم من المخرج، هيروح وخلاص هيروح لمراته بقى ويسافر اسبانيا يأجز وكده. نفس اللي انت عليه. المخرج هيبقى قاعد في الاديت روم لوحده، هو الشخص الوحيد المسؤول عن الماتيريال اللي يتصور، ده ينفع يركب ما يركبش، فهو بيبقى عليه ستريس غير عادي طبعا. 3000 واحد دول مش فارق معاهم ولا يشوفوا الحاجات دي غير لما تخلص. فهي اتس فيري لونلي جوب يعني زي ما بيقولوا كده، هو انت لوحدك تمام. انت جايب عربيه الصبح سواء سايق او في سواق او بتاع، بره سايق غالبا، هنا في سواقين 3 داخل التصوير، ومطلوب منك اخر النهار تمشي معاك الفيلم في جيبك او الاعلان او الميوزك لازم الحاجه دي تركب، فاهم قصدي؟ فهي مسؤوليه رهيبه من ساعه ما العربيه بتوصل لغايه العربيه تمشي. لا والمخرج دايما اسمه على العمل بيبقى هو
من اللي ورا الكاميرا بيبقى اشهر اسم موجود على العمل هو المخرج، بالظبط. فهو بيبقى عايز يطلع احلى حاجه موجوده، فهو لو البادجت اللي معاه 10 بس هو شايف انه عايز 12، بتحصل بقى الخناقه اللذيذه ما بين المخرج والمنتج بقى، اللي هو انا محتاج 2 مليون زياده، انا بقول لك الدنيا هتبقى احلى، بالظبط. حاجات كده. هو مين اللي بيبقى عنده القرار النهائي، المنتج ام المخرج، ولا في واحد فوقيهم كمان؟ لا مفيش حد فيهم، لازم يبقوا على اتفاق هما الاثنين، يعني يشوفوا ايه يعني هيبقى في كومبرومايزز هنا، يعني فاهم، يقول لك مثلا تنازل عن اللوكيشن ده وهجيب لك الكاست ده من بره يعني. بس لو حصل قفش مين اللي كلمته تمشي؟ حسب العمل ايه يعني، قصدي بتتكلم في اعلان مثلا وفي شركه انتاج ومخرج، المفروض شركه الانتاج هتركب، فاهم قصدي، انه في الاخر هو المسؤول عن الفلوس، هو اللي هيقبضه، فهو ولا بقى في الاعلان بيبقى الكلاينت، ما هو انت الاعلان برضو عندك واحد تالت، العميل. ما بس انا بتكلم في بادجت ايشوز مثلا، فاهم قصدي، ما العميل حاطط بادجت اوريدي موافق عليه، فدلوقتي المخرج طالب حاجه بتسميها اوفر بادجت، مثلا حاطين بادجت معين لللوكيشنز، هو عايز يصور في LMD وLMD طلبوا فلوس معينه، او عايز يصور على هضبه الهرم يا سيدي، هو تخيل ان الراجل راكب حصان، هضبه الهرم بتاخد النهارده 300 و400 الف جنيه عشان تصور في هضبه الهرم، حتى للاجانب على فكره، دي حاجه غريبه جدا لان هم بيبقوا جايين يعملوا عليها على مصر، بس دي قصه ثانيه. المهم فهو عايز هضبه الهرم، فطبعا البروديوسر هيصرخ لان هو ده هيسحب له مثلا ربع البادجت اللي هو حاطه لللوكيشنز او كله، فهيتكلموا بقى مع بعض يقولوا طب ما تيجي نصورها على كروما ونجيب لك الهرم نركبه، او فاهم قصدي كده يعني. ولو عملت لي دي هجيب لك العربيه الجاكور اللي هي انت عايزها في المشهد اللي بعديه، يعني بيبقى فيه نيجوشيشنز يعني، هات وخد بقى، هات وخد. يوجلي المخرج الشاطر هيشتغل مع بروديوسر بيفهمه وبيقدره وعارف ان هو مش نزل الشاكوش انا هنا قاضي، بتسيطين انتوا على الفاضي، عدها لك المرة دي، لو الكلام مش كاش انا مش فاضي، ايربلين مود الليلة دي، شاب جامد نيك عايش في المعادي، فودكا روسي بير الماني، وصاحب صوته عالي انا على الهادي. سؤال يعني بدائي جدا، امتى بتستعملوا البتاع اللي هي الباك جراوند اللي هي تحس اللي هو باين قوي انها صوره دي؟ ما هي دي الكروما اللي كانت بتقول عليها وبيسموها جرين سكرين، صح؟ اللي انت بتتكلم على باك دروب، بس في فرق كبير، في جرين سكرين ايه الباك دروب اللي هي برضو ممكن تبقى بلو سكرين ويبقى اسمها جرين سكرين، الخضراء او الزرقاء اللي بتبقى ورا. تمام. دي لو انت هتفصل يعني، هصورك عليها وبعدين هفصلك واحطك على المريخ، ماشي، في فيلم مثلا ذا مارشن، اوكي، بس هنورك بقى احمر، الدي او بي لازم يبقى شاطر عشان لما اركبك في المريخ يبقى شكلك اهبل لازم انور بنور احمر واحط تراب في الفور جراوند، يعني لازم تبقى عامل حسابك انه هيركب في المريخ، فاهم. الثانيه باك دروب دي بتبقى مطبوعه، تبقى صوره مطبوعه مثلا، يوجي بتحطها بره الشباك مثلا، دي بتبقى مطبوعه، اللي هو مطبوعه، ايوه مطبوعة، يعني فيها شجر مرسوم عليها شجر، مطبوعه، او ساعات بيبقى بروجيكشن، ممكن يبقى حاطط فيلم بروجيكتور ورا وبتبروجكت عليها. ايه ده يا سلام، لو قطر مثلا عايز اوروبا معديه، ده حاجه ابيض واسود يعني. ايه ده، لا بشوفها لحد النهارده في المسلسلات الواقعه، ما اضحكش عليك، لا في ناس بتعملها كويس، في ناس بتعملها وحش، زي اي يعني تلاقيه كده ورا الصوره اكنها مباني، بس المباني شكلها حته واحده، فباين قوي انها يا جماعه يعني باين. هي انا مبدئيا عايز ارد على حاجه قبل ما انسى، عشان انا عندي ADD، فهتلاقيني ببقى يا ريت احنا نحب الADD يعني جدا. المخرج بيعمل ايه؟ في واحده اسمها كاثرين بيجلو، مخرجه افلام امريكانيه، خدت اوسكار عن فيلم هيرت لوكر، اي ثينك يا هيرت لوكر يا زيرو دارك 30، عملت فيلمين كسروا الدنيا. شفتهم، شفت اي واحد فيهم يعني. واحد كان عن بن لادن، الاساسينيشن بتاعته، دارك 30 شفته. والتاني هيرت لوكر كان برضو في العراق وبغداد وبتاع، بس كانت متجوزه الراجل بتاع تايتانيك، اسمه ايه، جيمس كاميرون، مش عارف. المهم جيمس كاميرون، هو كان عامل افاتار وهي كانت عامله هيرت لوكر، وكانوا بيشدوا مع بعض، وهي خدت احسن فيلم وقعدته في البيت، وهي اشطر منه 500 مره. فكاثرين بيجلو دي سالوها في الانترفيو من بعد ما خدت اوسكار فور بيست دايركتور، قالوا لها وات دو يو دو فور ليفينج، وقالت لهم اي انسر كويستشنز. يعني مفيش وصف للمخرج احسن من ده. بتعملي ايه في الحياه؟ برد على اسئله. انت بتروح الصبح بترد على ما يقل عن مثلا مش يعني روح التصوير احضر مع اي مخرج، بتتكلم في 5000 6000 سؤال مثلا وتروح. ده حقيقي. انت بتعملش اي حاجه بايدك، انت بترد على اسئله. انجي هتيجي تقول لي الكرافته الحمراء ولا الازرق ولا الازرق، بعدين بيير هيجي يقول لي مثلا لمدير التصوير النور ده ابعده ولا عايزه اقرب، هو هيقف ترد، فاهم اللوكيشن ده طب الستاره 500 ديبارتمنت بيسالوك على مدار اليوم
كم اسئله لدرجه ان انت الراجل بتاع البوفيه لما بيجي لك مثلا يقول لك انت هتتغدى ايه، تقول له مش ابعد عني ساعتي. انت مش ناقص سؤال كده، فاهم؟ البريك يا فندم حضرتك هتاكل سؤال بره المنهج. لا يعني انت بترد على اسئله، والاسئله دي عشان انا كنت كمبيوتر ساينس، فالاسئله دي عامله زي الفلو تشارت او زي التري، عارف اللي هي زي الشجره اللي ماشيه، يعني يس ذن نو ذن يس. كل اجابه كل سؤال كل سؤال بقى هيوديك في حته فرعيات. فانت بناء على تسلسل الردود وايه الردود البرودكت هيطلع شكله كده، فاهم قصدي؟ يعني انت باي انسرينج كويستشنز بس بتطلع البرودكت اللي انت المفروض تطلعه، وهذا هو المخرج. عايز ارجع يعني بقى يعني انت ممكن في الاول خالص تقول مثلا هيسالك انت عايزه لوكيشن ولا عايزه استوديو هنبنيه، فتقوم قايل مثلا استوديو، خلاص كل حاجه راحت كده، فاهم قصدي؟ وممكن ده يبقى غلط، يعني ممكن كان ده يبقى قرار خاطئ، او تقول له لا انا هاخده ده مثلا من اهم الاسئله في الاول. طب ولو غلط هترجع تبتدي من الاول؟ لا مش تبتدي من الاول، بس كل ده هيأفكت الاند ريزلت. يعني المخرج العبقري بسأل يعني فلوس يا بابا. يعني دايما انا بشوف عمل كويس، او لما بنشوف عمل كويس نقول للمخرج ده made the right choices، او اختار حاجات صح. فهو رد اسئله مظبوطه، made the right choices، يعني اختار لوكيشن صح، اختار كاست صح، اختار، ما دي كلها اسئله. هتاخد كريم ولا شريف في البطل؟ لا هات كريم. فمقدرات. تصدق انا شفتك فعلا، انت كنت بتتكلم في انترفيو، كنت بتقول ان او الاعلان او المنتج الصح بيطلع قبل اصلا الاستوديو، انت بتبقى رايح اصلا شايفه خلصان، انت بتبقى خلصته وبتروح بتصوره، الستوري بورد كلها موجوده، فخلاص الموضوع انتهى. هيتشكوكينج دايما يقول كده، كان يقول I finished the film before all I have to do is shoot it. What is a rock star? The answer, my friend, is out there blowing wind. A cheerleader, ringleader, unpaid fucking third grade teacher. From dusk till dawn, we hear them roar. The show may be over, but the mom must go on. Here's to the biggest rock star of the year, your mama. عندي سؤال. اعلان سيلفستر، انا ما خلصتش انا عايز اسال السؤال. ما خلصتش الكرومه. طيب ما هو على الكرومه. على الكرومه. سيلفستر الباك جراوند اللي ورا سيلفستر ده كان ايه؟ لا مش كرومه، ده اللي يجننك بقى. شفت بقى، عشان كده بسال السؤال ده. لا شكله متركب، شكله غريب. ايوه شكله غريب. هقول لك ليه، عشان شعر سيلفستر غريب جدا، كان شارب قوي في الادجز بتاعته، فشكله مفصول يعني. ايوه انا معاك تماما. ده كان ايه بقى؟ لا ده كده رباني. طيب وفي بقى بره في هوليوود في قانون ان انت مثلا وانت بتصور فيلم ما ينفعش تسوق وانت بتمثل. اكيد تمام. دي حاجه مش زي احنا هنا بنسوق وبنشرب سجاير ونطلع من احنا اصلا بنحب في فاهم، في منى زكي قاعده جنبي. ده اللي انا شفته بره، ان بيحطوا عربيه في اوضه وبيبقى حواليها زي سكرينز تلفزيونات، والتلفزيونات فيها الشارع ماشي او فيها بتاع وهم بيحفظوها. ده زي كان بيحصل في ايام الابيض واسود، صح؟ بالزبط. ده اسمه ايه بقى؟ برضه نفس الحاجه يعني. كروما؟ ممكن تقول كروما، ممكن تقول سكرينز، يعني ليه اكيد ليه تكنيكال تيرم بس انا مش عارفها دلوقتي يعني، بس يعني. وانت تفضل تشتغل ايه؟ تفضل تروح الصحراء في التراب وبتاع وتصور حقيقي، ولا تفضل لو بره اكيد هفضل اعملها. او مبدئيا قبل الاستوديو بره كانوا بيعملوا كاميرا كار، كان اسمها حطه، كانت عربيه نقلوا عليها العربيه. لو لودر، اسمها لو لودر عشان لسه تبقى واطيه قوي، عشان لما تحط عليها العربيه ما تبقاش اعلى كتير من العربيات اللي جنبها. لو وقفت في اشاره يبقى شكلها اهبل، يعني يبقى اعلى من، فاهم قصدي؟ تبقى هو كتفه جاي عند راس اللي واقف جنبه، شعره طالع من شعره. ايوه بالظبط. فكانت زمان عربيه لو لودر اللي هي اولموست على الارض. هي جايه عند الكاوتش عامله كده عشان تبقى قاعده على الارض. دي طبعا ما بتمشيش في مصر، كانت بتقف بقى عند اول مطب تحشر وتتعلق واليوم اتضرب. فبس بره كانوا بيستعملوها على طول. وقبل بقى ما يروحوا للسكرينز، السكرينز دلوقتي بقت ادفانسد قوي، ان خلاص بقى عندك بقى فيري ثين LCDs وليدز وبتاع، وتقدر بقى في دلوقتي كمان فيديوز بتنزلها للشوارع 360. فهو فاهم ان العربيه لما بتعدي هنا هيبقى شايف الشارع بيبعد وهنا من الجنب، يعني خلاص انت بتنزل بقى تقول له انا عايز سانسيت بوليفارد انتر، عايز سايق في صحراء، يعني خلاص الحاجات دي بقت كلها اوتوميتد. عجبني قوي انا الاوبشن ده. ينفع اكلمه بالتليفون؟ طب منى عجبك؟ ثواني يا رانيا، بكام البتاع ده؟ 7850 جنيه. يخلص كام؟ 7850 جنيه. معقول يا رانيا؟ معقول قوي. انا كنت عامل حسابي على اكتر من كده. ده فيه يا فندم الكتروبلازما فلتر، بتشحن الايونات، بتقضي على البكتيريا. ايه الكلام الفارغ ده؟ هو التكييف ده يفرق ايه عن المروحه اللي في السقف؟ لحظه واحده بس يا رانيا، نسال الاسئله مهمه علشان نعرف ان يبقى لنا ايه الباشمهندس ده. طب انا عندي سؤال قبل ما مش تكنيكال قوي كده.
انا عارف ان انت بالذات دايما مشهور ان انت في الاعلانات ما بتجيبش حد مشهور قوي في الاعلان. حلو. وتجيب دايما ناس ما حدش يعرف عنها خالص. عشان كده ما جابنيش قبل كده. هنشيلها في الايديت دي. فهل ده انت بالنسبه لك اولا انت ليه بتعمل كده؟ ثانيا بقى ان انت هل ده بيخليك بتوفر كميه بادجت كبيره ان انت بتعرف تعوض ده في ان انت تعمل منتج اقوى، ان انت تروح تعمل حاجات تانية، تروح تصور في حته اجمد او تروح تعمل ملهاش دعوه بالبادجت. ملهاش دعوه بالبادجت. لا اوكي. يعني لغايه دلوقتي في مصر، ودي برضه شيء حزين، الكاستنج ما بيمثلش جزء كبير من البادجت على عكس بره يعني. فعلا. الكاستنج قصدك ايه بالكاستنج؟ ان انت تدفع للممثل. ممثلين الاعلانات لغايه دلوقتي في رايي يعني are very underpaid. وبعدين بره هو بيقبض يوم التصوير وبيقبض حاجه اسمها رويالتيز، لان هو الاعلان طول ما الاعلان بيتذاع هو ده بره بيفضل ياخد من الاعلان. كل الناس اللي بتشتغل على البروجكت. يعني انت لو عملت مثلا كومبارس في مارفل، تمام، انت مارفل بتقعد بقيه عمرك طول ما الناس تتفرج عليه انت بتاخد برسنت من الفلوس اللي داخله مارفل. بالظبط، اسمها باي اوتس او رويالتيز يعني. دي تحفه الحوار ده. فمثلا الراجل كرم مثلا اللي هو كان شغال في فيستير نادي الجزيره اللي عمل معايا اعلان الباندا ده، لو بره كان بقى مليونير دلوقتي، فاهم قصدي؟ دي دعوه بالفيور شيب. 90 مليون فيو باين. اكتر. فيعني فالكاستنج لا ما بنعملش كده عشان نوفر كاستنج، لان الكاستنج في مصر لسه رخيص لدرجه ان انت ساعات حتى بيبقى في مخرجين عندهم تصوير يقول لك طب هات الاثنين، فاهم قصدي؟ نجرب. بس ده حتى النجوم، حتى سيلبرتيز، هات الاثنين يقعدوا في اللوكيشن. بتكلم على كاست الناس اعلانات. بالظبط. ماشي. كاست اعلانات ما ده لسه في رايي اندر بيد في يعني كومباريتيف، فاهم قصدي، لباقي الناس. بس انا قصدي ان انت ده معناه ان انت بدل ما كنت هتروح تدفع 10 مليون جنيه ولا 20 مليون جنيه مثلا لنجم يجي في الاعلان، فجاه الفلوس دي فتحت. لا بس انت بتقارن ما بين سيلبرتي وما بين كاست انا جايبه من الشارع. لا انا بقارن ما بين كاست انا جايبه من الشارع وكاست جاي من كاستنج ايجنسي بتاعت اعلانات. مكتب. مفهوم فهمت. لا السيلبرتي ده ما بيبقاش قرارك اصلا. السيلبرتي يوجولي لو اعلان فيه سيلبرتي هو بيبقى جاي لك بالسيلبرتي اصلا 100%. يبقى العميل الكلاينت هو اللي بيبقى مختاره. صح. يعني هتلاقي دانون مكلمينك بيقولوا لك احنا معانا ماجد الكدواني او فاهم قصدي؟ ايه ده؟ انا كل ده فاكر مثلا يقولوا لي احنا معانا نيلي كريم. لا ممكن مثلا يبقى هو مش عارف يجيب مين فيقول لك سجست، بس هو اوريدي عارف انه عايز سيلبرتي، هو ماضي مع مش عارف ممكن يجيب له اسمين وهو يقول له لا هات لي ده احسن عشان شخصيته. وممكن انت كمخرج تقول له انا شايف ان الاعلان ده مش محتاج سيلبرتي، ووفر الفلوس دي نعملها بكذا مثلا، او تشوف ان الاعلان ده محتاج سيلبرتي يعني. طب ليك سي في الحته دي. بس يعني امتى الاعلان بيبقى محتاج حد مشهور وامتى لا؟ لا حسب الفكره، تبقى على حسب الفكره بتاعت الاعلان، مش على حسب المنتج، مش على حسب ده في حسب الفكره. يعني هل فعلا الفكره دي ممكن تتوظف بسيلبرتي كويس ولا لا يعني. اهو ده القديم وده الجديد. جميل جدا، بس ليه يعني؟ مش فاهم ليه غيروا يعني؟ لخبطه، اي لخبطه وخلاص. انا ما بحبش تغيير. وانا ما بحبش تغيير، بس انا فعلا ما بحبوش. بس ليه؟ طب وليه موضه المشاهير الاعلانات بطلت؟ يعني مثلا زمان كان ياسمين عبد العزيز مندولين وهو مش عارف ايه والحاجات دي، ليه دلوقتي ما بقاش في حد مشهور بتاع اعلانات؟ بقى يا اما حد مشهور قوي ممثل اللي هم بياخدوا عشرات الملايين، يا اما انت بتبقى جايب حد من ويتر في كافيه زي ما حكيت قبل كده. ليه ما بقاش في الحته اللي في النص دي؟ ما بقتش مهنه، فاهم قصدي؟ للاسف برضو لان هم بيقلبوا برضو نفس الحاجه. بيروح تمثيل بقى. تصدق كل حاجه هنرجع يعني لمشكله القلب. يعني ممكن اقول لك على كذا نجم النهارده هم نجوم اعلانات اوريجينالي بس قلبوا خلاص، فاهم؟ بدون ذكر اسماء يعني، بس كتير جدا. ايوه بس صح. وانت بتقول دلوقتي انا عمال افتكر فعلا اسامي في مخي. يعني هو اي ممثل اعلانات النهارده اول ما يوصل ان هو يبقى مشهور، ما هو يتاخد تاني يوم في مسلسل وفيلم فخلاص بقى ممثل. وعندك السوشيال ميديا كمان بقت بالظبط. هو في ممثلين اعلانات مشهورين بس هو ما بقاش فيه الديوريشن اللي تسيبهم في المرحله دي. يعني هو زمان كان بيبقى ممثل اعلانات نكره، وبعدين ممثل اعلانات مشهور، وبعدين ممثل سينما ومسلسلات. النهارده الحته اللي في النص دي خست، هو مجرد ما بقى شاطر هنا راح هنا، فاهم قصدي؟ بقت القفزه. فهو مش هيقعد بقى 3-4 سنين مستنيك تقول عليه ممثل اعلانات مشهور، فاهم قصدي؟ طب تصدق ان احنا دلوقتي من كل اللي احنا اتكلمنا فيه احنا نقدر نقول ان اكبر مشكله في مجال الميديا في مصر هي القلبه. 1,000,000% في كل حاجه. اكبرهم اكيد 1,000,000%. الجونيور برودوسر عايز يبقى برودوسر، والبرودوسر عايز يبقى اكزيكتيف، والاكزيكتيف عايز يبقى صاحب شركه يعني يعني which is normal and healthy بس بسرعه معينه.
يعني احنا هنا بنعملها بلايت سبيد مرعبه يعني. طب هسألك سؤال تاني. من يومين كان جونيور بروديوسر ايه ده، هو الاكزيكتيف على الشغلانه بتاعت يعني بسرعه فظيعه، فاهم قصدي؟ ما انا كنت سامعك بتقول كده اصلا، انت كنت كمان بتقول ان ده بسبب اصلا من الاسباب اللي مخلى الاعلانات في مصر ما بقتش جامده زي الاول. ان الناس بقت اقول لك مثلا اكزامبل يعني سريع. زمان مثلا ان كرييتيف دايركتور يقلب مخرج، وانا احدى الناس اللي عملوا كده يعني. انا برضو عملت اللي انا بشتم فيه ده دلوقتي، بس عملته على 13 سنه يعني. ده كان يعني لما حسيت ان انا جاهز ان انا اخرج، قعدت 13 سنه بكتب اعلانات يعني كرييتيف عليها، وبعدين قلبت تمام. وبالتالي مثلا حد زي عمر هلال قعد اتليست 10 years مثلا برضو كرييتيف. حمد الله هتلاقيه قعد له برضو 10 11 سنه، وبعدين بدا يخرج حاجته هو، حتى ما بقاش يخرج لبره يعني. النهارده لا، النهارده ممكن الكرييتيف يقعد 2 3 وتلاقيه قلب مخرج. فاهم فرق الديوريشن بقى عامل ازاي؟ البلد غليت يا لازم اقلب، عايزين ناكل عيش لازم اقلب عشان. طب انا عندي سؤال في نفس الحته بتاعت زمان ودلوقتي. وبرضه انا ممكن ابقى غلطان، بس يعني خلينا نتفق ان عالم الديجيتال وعالم الانترنت وعالم السوشيال ميديا والعالم والبلاتفورمز اثرت على الفرجه على الاعلانات. خلينا نتفق على ده مليار، لانه بقى في سكيب وبقى في ان انا بقول لك انا اكتر واحد مستعجب ان الشغلانه دي لسه موجوده، ان انت لسه شغالين. لما بيجي لي تليفون بقول ايه ده ماشي. بس ده موضوع كبير قوي. ده يعني انا لو عندي منتج استحاله، ولا لو مين معمل له اعلان تلفزيون ده لو ايه. لا ازاي هو مؤثر ومش مؤثر في نفس الوقت؟ ما انا مش فاهم، لان هو العقل والمنطق بيقول انه محتاجين نوقف نعمل اعلانات ب 100 مليون جنيه ونبتدي نعمل. هو الناس are still stuck in their old ways زي ما بيقولوا، لسه ماشيين على نفس النهج. ايوه بس الناس بتشوف الاعلانات فين اصلا؟ ما بقول لك الناس الاوت دورز مثلا، في بلد في العالم النهارده فيها اوت دورز؟ لا طبعا السماء صافيه. استحاله. انا اصلا يعني كم القبح لا تتخيلوا مش يعني الاعلان هيخبط في سقف العربيه. ناقص بس يركبوا على الاوت دورز يعني. الاوت دور يا جماعه ده اللي هو البيل بورد اللي بنشوفه على كوبري 6 اكتوبر مرشق في كل حته ده. لا وقاعد بيوطى والله انا حاسس انا حوطتي بعد كده وانا ماشي في الشارع. وبعدين في الاخر لو بصيت على العربيات الناس كلها بص على الموبايل يعني. انت الناس عامله كده وانت فاشخ نفسك اوت دورز ومعلق راجل فوق هيموت وبيركب ويعمل لك انوار. انا مش شايف، انا بقى مش شايف الشارع. دلوقتي بقى ينوروهم باللومينوستي رهيبه. لا ايوه بتقعد بعديها ربع ساعه سايب مش شايف والله. انا شايف. ايوه لا بقول يعني انا مش يعني سيبك من البلد جماليا، حتى المرور طيب ساكت على الكلام ده ازاي؟ فاهم قصدي؟ ازاي ان انا ابقى ماشي مثلا على الصحراوي والبتاع اللي بالعرض ده يقول لي مثلا ارابيلا نورث كوست وانت لابس فتريلا بنت كلب. فاهم قصدي؟ ارابيلا لابس فتريلا. ان في ناس لسه النهارده بتصرف في الاوت دورز هذا الصرف. ما ان الكم ده بيتبني كل يوم يبقى اكيد يعني في اندستري يعني. فاهم قصدي؟ دي وبتكبر مش بتصغر. وعلى فكره الاوت دورز اتمنعت في كل دول العالم يعني، ابتداء من البرازيل عملتها من 25 سنه، قالت لك ايه الوساخه دي وشالوها. بعديها اليونان كانت اول بلد في اوروبا مش عارف ايه، وبعد كده مثلا انجلترا وامريكا قال لك في ديزيجنيتد ارياز زي مثلا تايم سكوير او بيكاديلي سيركس مثلا بتاع، يبقى في حتت عشان دي ايكونيكلي حته اعلانات. فاهم قصدي؟ بس استحاله تبقى ماشي على طريق سريع وتلاقي اعلانات. نو واي يعني. ده خطرا. ماشي. وبعدين سيبك بقى من الخطر والقبح وان البلد بقى شكلها زباله وكل الكلام ده بسبب الاوت دورز. انت لو شلت الاوت دورز من القاهره هتشوف مدينه تانية خالص، هتتخض. هتشوف القاهره لو صحيت صبح لا انت هتتخض قد ايه مأثره على طبعا. ما انا بقول لك هتشوفها اصلا شارع 90 فعلا. هتتخض. انا بقول لك يعني تخيل مفيش ولا حاجه من هتشوف السماء. كوبري اكتوبر يا جماعه، مع كوبري اكتوبر هشوف الكوبري بقى، المحور الصحراوي الطريق الساحل. فاهم قصدي؟ فناهيك عن الشكل والمنظر والمظهر والكلام ده والتلوث البصري، الافيشنسي زيرو افيشنسي. الاوت دورز دي ما بتعملش اي حاجه. انا بقول لك الناس كلها باصه على التليفون، مش قادر تقيس اصلا اذا كانت هي فعلا كانت عملت اي حاجه ولا ليها اي مفعول. لان الكلاتر مش طبيعي. انت اصلا ما بتشوفش الاعلان بتاعك لان قدامه 7 تانيين. فانت انما هي بالديستنس. انت المفروض ان هو لو اعلان لوحده هتقعد شايفه مثلا 10 كيلو فبيقرب عليك، انما قدامه حاطين كل شويه تلاقي اعلان طلع من ورا التاني من ورا التاني كل ما تقرب اصلا ما بتلحقش تشوفه. فهم كمان مش عاملين اي افكت. فاهم؟ فدي اول حاجه لازم توقف تماما يعني، قبل حتى اللي احنا بنعمله ده يوقف تماما. يلا يا جماعه شكرا بن فن، شكرا نسلموا على بعض كده، كل الكلام ده يتشال. وعلى فكره قبل الثوره كان بدا المحافظ يشيل الكلام ده. بجد؟ ايوه طبعا. شالوا كل اللي في التحرير، شالوا كل اللي عند الملف بتاع اكتوبر اللي عند رمسيس هيلتون ده، كل ده اتشال. ايوه قبل الثوره بشهرين القرار ده كان طلع، وبدا يشيلوا فعلا اللي على المحور وعلى فوق العمارات
الراجل غالبا طلع بره سافر قال لك ايه اللي احنا بنعمله ده تخلف رسمي وبس. طبعا بعدين الثوره حصلت كل حاجه ماشي الدنيا. طب حلوه النقطه دي. ايه كمان من الحاجات اللي هي الاعلانيه اللي بتحصل في مصر انت شايف ان وقتها مات ولكن احنا لسه بنستعملها لكن هي مش مؤثره؟ الجناجل مثلا وقتها مات طبعا. احنا زمان كنا بنعمل جناجل بس ده كان سؤالي بقى. ده كان سؤالي. ايوه ماشي. فانا هساله معلش بما بس انت طبعا يعني غالبا هتهت جامد عليا دلوقتي لانه بتقول لا. ليه كان زمان في جناجل الجنجل يا جماعه دي اللي هي الاغنيه شوكولاته جيرسي واكلك جاو مياو تمام دي احنا حافظينها لحد دلوقتي. ايوه ده معناه ان هي كانت شغاله. ايوه طبعا. ليه ما يعني دلوقتي الجنجل لا دار النور عمل شويه جنجلز يعني موجوده في ذهن المصريين يعني فور ايفر يعني انجريند في الكالتشر المصري. ليه بقى ده مش موجود؟ لا جدال يعني او موجود بس الاغنيه ما بيبقاش فيها اسم المنتج اصلا يعني فاهم قصدي؟ ما بقتش الجناجل اللي بتتكتب النهارده مش بالحلاوه بتاعت باك ذن. الكلاتر طبعا غير زمان ما كانش بيبقى فيه غير جيرز على التلفزيون فاهم قصدي؟ ومفيش غير المنتجات بقت اكتر فانت النهارده اللاندسكيب اتغير تماما. انت الملعب بقى حاجه تانية خالص. بس احنا بقول لك احنا كنا جناجل كتير جدا لغايه مثلا متهيألي اخر التسعينات. بعدين دخلنا في فكره بقى الكونسبت والفكره والكوميدي والاعلانات اتغير شكلها. وبعدين ليتلي كده رجعنا طبعا كل الكرييتيفز الشاطرين بقوا مخرجين فبقى في برضه صحراء في الفقر رهيب في الكرييتيف. فرجعنا بقى تاني للجناجل. يعني انت النهارده لو فتحت التلفزيون في رمضان هتلاقي بقى الجناجل اللي هي بقى كمان مش يعني جيرزي كان جنجل عبقري وكان 20 ثانيه وكان ويتي وكان في اسم المنتج زي ما انت بتقول وكان بيدي مسج فعلا. ما بقول لك كارل نور كان هي ماسترد ذس. النهارده الجنجل بقى تلاقيه 3 4 دقايق انت بتتفرج على ميوزك فيديو. ايوه هو بينزل في الاخر اغنيه. هو كليب كليب وجايب بقى 3 4 5 6 7 8 9 مشاهير كل واحد بقى وفلوسه فاهم قصدي؟ وبقى يبقى زد ضد فودافون ضد اتصالات زي 7 ومحمد رمضان طلع عمل اغنيه. هي اغنيه فاهم؟ صح. بقت اعلان بس هي اغنيه. فهي اغاني يعني. هو بقى البيزنس بقى اكتر يعني اكتر ناس كسبانه فلوس النهارده في الاعلانات هم بتوع المزيكا طبعا. وائل علاء بقى ساري هاني الناس دي عيني عليها. هو بيعمل اغنيه من زيرو. تماما. بقول لك 90% of the projects include some kind of music يعني واو. بس هي بس هي بصراحه هي بتنتشر في ثانيه. لا بس انت لسه كنت بتقول ان انت عايز انت شايف ان الجينجلز المفروض خلاص. لا انا مش بقول ان هي خلاص. انا بقول لك ان هي مهنه تانية. اوكي فاهم قصدي؟ يعني محلات الشاورما بتنتشر بس انا مش بتوع شاورما فاهم قصدي؟ يعني انا مش بجادل انها ساعات بتنجح بس قصدي هي مهنه تانية يعني. قصدي خلاص ما بقاش في ديماند على كرييتيف. ما نسميش نفسنا بقى كرييتيف دايركتور وانا كرييتيف دايركتور عشان جبت فاهم قصدي روبي في اعلان تبقى كرييتيف دايركتور او جبت مش عارف مين يغني فاهم قصدي ايه شغله الكرييتيف دايركتور يعني في الاعلان الاغنيه ده ما بيبقاش فيه اي فكره. انت بالنسبه لك ايه الصح؟ كرييتيف المفروض يطلع لبرودكت ازاي يعني؟ ايه الكونسبت وراه؟ لا هو الشغلانه بتاعتنا دي زمان كانت used for يعني to solve an advertising problem يعني عشان تحل مشكله اعلانيه. نوع من البيزنس مش لازم منتج على فكره. ممكن يبقى منتجع سياحي. ممكن يبقى لقاح اي حاجه. ممكن تبقى مستشفى السرطان. يعني انت عندك بيزنس عنده مشكله محتاج يوصل الحل بتاعها للجمهور. بني ادم بيفكر بطريقه مختلفه شويه يحل له البيزنس بروبلم دي. وممكن الحل ده يبقى SMS مش شرط يبقى اعلان تلفزيون 60 سنه يعني. ممكن يبقى اي حاجه. ممكن يقولوا لا انت تبعت جوابات بالايد لكل واحد من وات ايفر يعني فاهم؟ مفهوم. اتس ا كرييتيف سوليوشن ماشي في الاخر فاهم قصدي؟ فالجناجل بتاعه رمضان السنه دي واللي فاتت والاخر 10 سنين دي مش كرييتيف سوليوشنز لاي حاجه فاهم قصدي؟ يعني لا مش محتاجين يروحوا الايجنسي يعني. فهمت ماشي. فانت بتقول ان احنا دلوقتي بقى في خلط في طريقه التفكير ان احنا ما بقيناش نحل مشكله المنتج. احنا بقينا نسقف له ونحط له اغنيه وعدي. بالظبط. احنا عايزين حاجه فايرل بالظبط من الاخر يعني. بالظبط. بنعمل شرايط. ايه اللي هيفايرل؟ اديني كليب بالظبط بس انت شايف ان يومنا هذا اكتر الفكره الدراميه او الكوميديه بتنجح اكتر من الفكره الغنائيه او البتاع ولا برضو على حسب الفكره اللي معموله؟ على حسب الفكره. على حسب الفكره وحسب المنتج وحسب مين اللي عاملها يعني. وعلى فكره بره ساعات بيبقى فيه جينجلز بيسموهم ميوزيكلز او يعني بيبقوا حلوين بس برضه بالتالي لازم بيبقى ليهم فكره. يعني بتبقى الاغنيه محطوطه بتخدم او بتخدم على فكره معينه وفي لاين في الاخر مكتوب وفي مش اغنيه والسلام اللي هو مين اغنيته احلى يعني فاهم قصدي؟ ايوه
انا كنت لسه يعني هو حتى الناس دلوقتي بقتش تقول اعلان فودافون احلى من اعلان، بيقولوا اغنيه فودافون احلى من اغنيه اورنج او اغنيه زد لذيذه. هو اصلا ما حدش ساعات اصلا الناس بتقولش اصلا اغنيه فودافون، آه. الاغنيه بتاعت عمرو دياب مثلا جديده جامده قوي اصلا كمان يطلع اصلا اعلان، هو يطلع اغنيه محمد رمضان كده. يا جماعه هو الناس كانت عارفه اغنيه محمد رمضان، استحاله بعد سنتين تبقى فاكر مين طبعا. يعني مين اللي كان جايب البنت اللي بتحب الواد، ومين اللي كان جايب العيله ما هو في الاخر نفس الرساله يعني، حب اللي بيحبوك وما تحبش اللي ما يحبكش ايوه، واللمه حلوه واللمه في رمضان وفي شط السفره فاهم قصدي، وصوت حنين بقى سواء. بس صح يعني انا فاكر انت بالذات يعني الحاجات اللي انت عملتها كلها دايما بيبقى فيها رساله كده معينه، زي بتاعت بنك مصر في الاخر، البنك الاهلي والبنك الاهلي قصدي، وفي بتاعت اي جي بانك ان انت في الاخر ما حدش واخد باله منك محدش عمل لك حساب، محدش عمل لك حساب شيخ. فهي في الاخر في زي تويست او بلوت كده في الاخر ان انت بتفهم المسج ايه وشكرا. اخد مانجا، مين ياخد مانجا معايا يا جماعه؟ انا مانجا وانا واحد مانجا. انا مانجا معاك. هاخد قصب 5 مانجا يا ريس. قصب ايه وبتاع ايه؟ قصب ايه؟ انا بتوع قصب. انا عندي حساسيه من المانجا. انت محدش بيعمل لك حساب، احنا عملنا لك بنك. انت بتاع ايجي بانك ده كان كاستنج ولا انت جبته من حته؟ ده ابن عمي. ما تهزرش. اوفا ده فظيع. عليه سحنه. اسمه عبد الرؤوف، يعني هو اسمه اوفا اصلا في الحقيقه يعني فظيع. طب بما اننا بقى بنتكلم على افكار الاعلانات، عندي سؤال مفازلك جدا. قول لي. انت عملت اعلان خطير خطير خطير، انا اتفرجت عليه 13 مره امبارح وانا بذاكرك، بتاع هاينكن، بتاع كلينرز، بتاع اللي هم بينظفوا دول. اوكي تمام. بس اخدت بالي من حاجه، انه وبتاع العواجيز اللي فوق كلهم شكلهم فوق 80 سنه دول، ده مضحك. الكامبين ده كله ما كانش صاحب المنتج بيروج للمنتج على قد ما كان عنده رساله عايز يطلعها. فاهم عايز اقول ايه؟ أيوة طبعا. يعني انا متعود ان انا اشوف يا جماعه شوكولاته مندولين طعمها فيه كريمه فيه كراميل وكلوه يا جماعه وطعمه حلو. لكن ايه طريقه الاعلانات الجديده؟ انه لا، هو مندولين بيقول لك البس الحزام وانت سايق. ايه ده؟ دي اسمها CSR، دي موجوده من زمان جدا. بس دي ايه المدرسه دي؟ ما بقول لك اسمها CSR، مش فاكر قوي الاكرونيم ده، بتهيألي كونسيومر سوشيال ريسبونسبيلتي، يعني حاجات تفيد المجتمع. سوشيال ريسبونسبيلتي، اسمها كونسيومر سوشيال ريسبونسبيلتي، صح؟ مش عارف السي كونسيومر. سي لا السي سوشيال ريسبونسبيلتي اكيد. سوشيال ريسبونسبيلتي اكيد. السي كانت كوربريت سوشيال ريسبونسبيلتي. مسؤوليه الشركه تجاه المجتمع. يعني يوجولي لو عندك براند جامد قوي زي هاينكن، عنده براند كونفيدنس رهيبه، مش محتاج خالص يتكلم عن، يعني خلاص الراجل ده قاعد 100 سنه يقول انا ايه، يعني هو انا سائع، ويعني قصدي وبيبقى عندهم ديبارتمنت بتعمل الحاجات دي بس على بقى ريلز وستوريز فبيستعملوا يوجولي الاعلانات ان هم to introduce a culture، او زي ما بقول لك يقولوا public messages معينه اللي هو don't overwork مثلا، او بس هتلاقيها برضو في الخباثه مأدية برضو ان انت هتروح تشرب بيره ما انت لو مش بتشتغل كتير. فاهم قصدي؟ يعني هو مثلا الاعلان كلينرز ده بيقول لك دونت ورك ليت، او يعني بس مثلا اعلان كلينرز ده ما كانش فيه المنتج، ما كانش لا. يعني بتاع العواجيز فيه، كان فيه شايفه انت طول الوقت، فماشي فيه اندايركت مسج which is مفهومه. لكن بتاع الكلينرز هو مفيش حاجه. واحده قاعده بتشتغل متاخره في الشغل وكل شويه واحد يطلع لها يخوفها، بس هو مفيش، المنتج مش موجود. لا انا اللي عجبني قوي بصراحه اللي انت عملته بتاع ديزل، خطير. بتاع الاول حاجه فولور فهمتوش ايه ده؟ بالعكس حرام عليك، ما فهمتوش والله. لا يعني هو بيحاول يقول للناس ان انت ان البني ادم العادي
احسن من البني ادم غير عادي. احسن من الانفلونسر وبتاع بالظبط. بس ما فهمتش لا هو اياميها كانت طالعه قوي موضه الانفلونسرز، انا عملناه في 2019. حلو. اول ما ابتدت موضوع الانفلونسرز وبتاع بالظبط كان كله بقى انفلونسرز ده واد ده انفلونسر وعنده كام فولوور وكل الكلام ده. فديزل دايما الميثود بتاع ديزل في اللبس was دايما اندر دريسد. يعني ديزل الاسنشال لبس ديزل سيمبل، شيرت بيضه ودانم مقطع ودانم يعني فهم they always promote simplicity. بس simplicity طبعا بملايين الروايات يعني هم بيستقبلوا مش simplicity قوي يعني الحاجات غاليه فاهم قصدي. بس هم they promote this فالايجنسي بتاعتهم في ايطاليا انا مش صاحب فكره بيها فولور. هي جت الفكره جايه لي اخرجها. ودي برضو حاجه برضو الناس كونفيوز ساعتها يعني مش دايما المخرج هو صاحب الفكره. فالفكره بيا فولور ده كونسبت طلع من الايجنسي بتاعتهم في ايطاليا. تمام. قال لك طب ما تيجي نعمل كامبين يبروموت الناس ان هم لا دونت بي ان انفلونسر بيا فولور احسن لان الانفلونسر بيتعب في مش عارف ايه الانفلونسر الناس كلها بص عليه كل بقى الحاجات اللي احنا عملناها في اوكي. انا يمكن بس برضه كان في موزس كتير في جايز بيلخبطوا ولابسين جاكيت على ولا حاجه وكده فانا غالبا رحت منك يعني انت ما كانش المفروض مصري يشوفه هو غالبا ده ايطاليان ده يا جماعه الايطالي ده كان للعالم مال السوق الايطالي مش ليا انا رحت مع البنت فاهم. My lonely days are over and life is like a song. Oh yeah, yeah, at last the skies above are blue. My heart was wrapped up in clover. The night I looked at you, I found a dream, a thrill that I've never known. Oh yeah, you smile. طب انت بتشتغل بره انت انا فاهم ان انت عندك ايجنت بره عندك مدير اعمال يعني انا ما كنتش اعرف او انا كنت اعرف بس يعني بيتهيألي الناس كتير قوي ما تعرفش ان المخرجين في عالم اللي هو اللي بره الوطن العربي عندهم مدراء اعمال زي الممثل. يعني انت في ايجنسي تخش تلاقي دايركتورز هتلاقي علي وهتلاقي مش عارف مين وهتلاقي مين بالظبط صح. بس احنا مع علاقه مختلفه شويه عن الايجنسي اللي بتدير ممثل. بس احنا ما عندناش ده في مصر. لا ما عندناش ده. بره اي مخرج في اي ماركت هتلاقيه لينكد للبرودكشن هاوس فاسمها رابت باي اكتر ما هي ايجنسي. بس هي ات اكس ذا سيم يعني هو مسؤول عنك هو اللي بيجيب لك الفيز هو اللي بيحصل فلوسك هو اللي فاهم وهو هي ريبريزنتس يو. واحنا حاولنا نعمل كده كجود بيبل في الميدل ايست لما بدانا. بس بعد كده المخرجين بدأوا يقولوا طب ما انا جاي لي اعلان من فلان طب ما اعمله ما انت بيجي لك دايركت اصلا. بالظبط. ففشلت هنا مع ان هي اتس فيري امبورتنت لان ده النهارده البرودكشن هاوس لما بيخش ضد البرودكشن هاوس هنا في مصر بيخشوا بنفس المخرج. فيعني فلان داخل بشنك وجود بيبل داخلين بشنك فهي في الاخر حرب فلوس. ماشي. يعني هتقعد ترخص لغايه ما تاخد الشغلانه. بره لا بره هي حرب افكار لان هتلاقي فلان داخل بشنك وفلان داخل مع علي فالتريتمنت الاحسن او المعالجه البصريه اللي عاملها علي اشطر او شنك طلع بفكره حلوه قوي للقفله فهناخد شنك فاهم قصدي. فما بقتش بس لعبه فلوس وده بيأثر على الكواليتي لان النهارده الكلاينت في العالم العربي بيختار ما بين الارخص بس بس فلوسا بقى مش فكره اكتر. بره البرودكشن هاوس بتقدم مخرج واحد بس يوجلي من مخرجينها فبتبقى فيري تايد وبتبقى انفولفد في المعالجه وهنعمل هنا ايه وهنحلها ازاي بروسس تاني خالص يعني. طب ما تيجي نمسك المقارنات ما بين الوطن العربي بما انك انت بطل العالم في الاخراج الاعلاني يا جماعه. علي معانا النهارده بما انك انت اشتغلت في الوطن العربي كله واشتغلت بره اشتغلت في امريكا وفي لندن وفي ايطاليا وفي كل الحتت دي. امسك لنا كده سريعا ايه المقارنات ما بين العرب الغرب والشرق تمام وانهي انت شايفه في نظرك احسن فاهم قصدي. ماشي. زي اي حاجه طبعا في عيوب ومزايا في الاثنين بالظبط.
تمام. عايز تبدا بايه؟ نبدا مثلا جوه بالافكار الكرياتيفيتي بتاعت الاعلانات اللي بتيجي عامله ازاي؟ بتهيألي الكرياتيفيتي ملهاش دعوه، ملهاش مكان وزمان. يعني قصدي عادي جدا ممكن يجي لي سكريبت او بوردايه، بنسميها بوردايه، يجي لك بوردايه ستوري بورد، يعني يجي لي بوردايه من رومانيا ما حصلتش ومش شفتها في حياتي في الحلاوه ككرياتيفيتي. وممكن في مصر برضو نطلع بكرياتيف حلو جدا. يعني قصدي بتهيألي ملهاش مقارنات. لا بس زي ما بقول لك دلوقتي بره الكرياتيف دايركتور اللي بره مبسوط ان هو كرياتيف دايركتور وعايز يتحسن ككرياتيف دايركتور وعايز يقبض اكتر ككرياتيف دايركتور وعايز يكبر في كاريره as a creative director. It's not a means to an end. الكرياتيف دايركتور في مصر وفي العالم العربي عايز يقلب في مصر اكتر من العالم العربي كمان. يعني برضو في دبي الكرياتيف دايركتور بيخلص كرياتيف دايركتور، انما في مصر الكرياتيف دايركتور هو تك ورايح حته ثانيه خالص، هو مسافر، هو على الصحراوي، فاهم قصدي؟ هو مش عايز. وده بيخليه يفكر بطريقه مختلفه ان هو عايز يلا عشان انجز اللي بعده. مش بس كده، لا مفيش حب للمهنه دي محطه يعني، فاهم؟ او في المطار. فبس الاهم من كده اللي بقول لك بقى في صحراء، لان الكويس خلاص هو بيخرج دلوقتي. اي حد كان كريتيف كويس بيخرج، فانت نادرا لما يجي لك سكريبت للاسف من مصر كويس، او لازم هتقعد بقى تكتبه انت من الاول خالص او سكراتش. يعني قصدي السكريبتس او البوردات الكويسه في مصر انقرضت تماما يعني. طب ولوكيشن التصوير؟ بحس ان مصر بيبقى فيها اعداد مهوله من الناس الكتير. طبعا اللي بتشتغل. انت قصدك ايه اللوكيشن عليه كام واحد يعني؟ ماشي. في الست فاهم؟ ايوه طبعا. فرق الاعداد مثلا 10 اضعاف مثلا. يعني بره الاعلان اللي بيتعمل ب 30 واحد بيتعمل هنا ب 300. ليه بقى؟ اضرب في 10 على ليه بقى؟ القلب كله بقى بيرجع للقلب. ان هنا مدير التصوير عايز يقلب فهيجيب تحتيه 6 7 تانيين عشان كل واحد عايز يبقى باشا الحته بتاعته، فاهم قصدي؟ بره قسط الاضاءه والجريب اللي هو الشاريو هيشتغل بنفسه، هيشتغل بايده، فاهم قصدي؟ هيركب هو العربيه ويجي. هنا لا، هنا قسط الاضاءه معاه سواق ومعاه طقم 18 19 واحد، ولو قلت له طب ما تيجي ب6 يقول لك طب هو اكل عيشهم ونقطع عيشهم. ففي الثقافه دي، فاهم قصدي؟ وناس كتير حاولت تحارب الحته دي، بس هي بالعكس هي بتزيد مش بتقل. طب امال ايه اللي كويس؟ ما انا بقول احنا عندنا فوضى رهيبه، ففي حاجات معينه في مجالنا بتحب الفوضى او بتبرفير الفوضى. هي دي الحاجات اللي حلوه هنا، زي مثلا انك تطلع بفكره بسرعه وتصورها مثلا في الخباثه فدي في وسط الفوضى 10 ايام ممكن تطلع بفكره. مفيش الكلام ده بره. في بقى الاينمنت وميتنجز وكولز عليها 700 واحد، وفاهم قصدي؟ انك توصل للابروفل انك تصور، البروسيس اطول واصعب بكتير وبيتدخلوا في كل حاجه. هنا لا، الكلاينت المصري فاكك ايده شويه وبيدي المخرج سبيس اكتر من بره انت يور بيس ان ذا تشين يعني، فاهم قصدي؟ ليك طبعا كلمتك وكرياتيفيتي وكده، بس اصعب بكتير. حته من المنظمه. يعني انا مثلا نفترض اخترت كاست مثلا كريم، اخترتك بره تمثل معايا في اعلان، وعملنا ميتنج ووريتهم صورتك ووريتهم فيديو الكريم. طب كريم ده هيحلق ولا شعره؟ هيقعدوا يسالوا اسئله كده، شنبه، نظامه، يعني طب هو جنسيته ايه؟ طب سنه؟ طب احنا متاكدين ان احنا معانا ريشل بروفايلنج معين؟ هيقعدوا يسالوا اسئله كده كتير عن كريم. فهاجي يوم التصوير مثلا كريم هيجي هيتحط قدام الكاميرا شكله هيبقى زفت، او تمثيله خدعني يا سيدي في الكاستنج، مش عارف اغيره. نو واي اون ايرث انك تغير كريم. خلاص دخل في البروسيس بقى. انت قاعد بتبيعه بقالك شهر. انت في مصر قوموا يا جماعه مشوا الواد ده وهاتوا اي حد من البوفيه جوه هيضرب القلق، يعني فاهم قصدي؟ عندك الفلكسبيليتي دي ماشي، اللي هي ماشي. ناتجه عن فوضى، بس طبعا بس انا حاسس ان انت مفضل. ايوه طبعا، بقول لك حاجات وحاجات حسب انت، يعني دي بتريحك في حاجات ودي بتريحك. طب سؤال، بما ان انت بتقول ان الدنيا دايما بالذات عماله بتتطور وفي كل شويه الدنيا بتتغير، هل دلوقتي بقى بيجي اكتر ناس تقول ان هم عايزين يعملوا الاعلان يكون موجه مبدئيا ان هو يبقى للموبايل، حتى في تصويره، حتى في كل حاجه؟ اكيد ان هو يبقى مبدئيا اكتر من هتستفزه فشخ في الحته دي، لان هو عنده مشكله مع الفيرتيكال والهوريزونتال ده. شفت كل ما حد يطلع يساله يا جماعه ما احنا عنينا كده، ايوه لازم يبقى هوريزونتال. ليه بعمل الناس كده؟ انا مش فاهم الناس ايه مشكله الناس انها تعمل كده يعني. ما هو يعني ماشي، انا عارف ان التليفون كده، طب اعملوا كده يا اخي وانت بتتفرج يعني. لا ما هو سايق والبيل بورد قدامه كمان عايز يعمل كده. ما البيل بورد كده كتير كده هيجي لك دلوقتي البيل بوردز اللي عامله كده، ده هتبقى رهيبه. كله دلوقتي بقى طالب. احنا الاسبكت، سوري يا جماعه، اتفضل. الاسبكت ريشيو العادي، الاسبكت ريشيو يعني الطول بالعرض بتاع
فريم ماشي 16 باي 9 دلوقتي، ده العرف في التلفزيونات 16:9 بالظبط. انت لو نزلت توشيبا العربي جبت تلفزيون غالبا يبقى 16:9. اوكي دلوقتي كلاينت بيطلب انك تعمل له فيرجن 9:16. تمام، دي بتشقلب لك الدنيا تماما. انت عامل ديكور معين، انت عامل شكل معين، انت عشان يعني انا مثلا بصوركم انتوا الاثنين، ده الشوت بتاعي تمام، فانتوا طالعين يا دوب في ال 16 باي 9 ماشي، عشان اطلعكم انتوا في 9 باي 16 انا لازم اروح بقى اصور من فاهم ووتر واي يعني، لا ابعد بقى قوي يعني. خلينا نشرح حاجه، ده يا جماعه 16 باي 9 ده 9 باي 16 اهو ده 9 باي 16 اهو، فاهمين يعني بيصور بالطول يعني فالفريمنج مختلف تماما، ويعني قصدي المفروض دي بقى يبدا يبقى فيه صناعه تانية خالص اسمها 9 باي 16 ليها بقى الناس اللي شاطره فيها ايه المشكله عادي ما تواكب العصر يا عادي. انا بقول لك تمام، انا بس ما يجوش بقى اللي بتاع ما تقوليش بقى عايزين 9 باي 16 فاهم قصدي، خلاص بقى يعني احنا قبلنا تمام. بس بتفرق في حاجه غير الحته التكنيكال يعني، بتفرق في الكرييتيف او بتفرق في اصلا ان الاعلان يبقى رايح عامل ازاي؟ يعني المفروض يعني المفروض حلو السؤال. انت بتشتغل في البودكاست بتعملوا بودكاست يا جماعه بجد والله بنفكر بس حاسين ان احنا يعني لا حاسين انتوا كويسين في الحته دي يعني بتمشوا الاسئله لا وهنعمل اعلانات ايوه لا ان ايفنشلي هيبقى في بقى حاجات تailored لل 9 باي 16 اكيد يعني، قصدي يبقى في فكر بقى حلو اللي هو يعني احنا لسه دلوقتي بنفكر 16 باي 9 ونحشرها في 9 باي 16 صح انا متاكد ان as we progress كل ما نتطور هتلاقي بعد كده الفريم هيخليك تبقى عايز تفكر في حاجه مثلا ورا بعض اكتر من ما هي جنب بعض، ومما لا شك فيه ال 9 باي 16 هيقعد ال 16 باي 9 في البيت يعني، مما لا شك فيه ما فيهاش والله ما حدش عارف. انت كنت عمال تقول انا مستغرب لحد دلوقتي ان لا مليون في المية يعني. الناس كتير قوي دلوقتي بتنزل اعلانها 16 باي 9 على الريل مثلا او على الستوري، فبيبقى فوق ابيض وتحت ابيض او فوق اسود وتحت اسود وبتشوفه بتاع. انا بنزله لسه بالعرض يعني، بقول اللي عايز يلف بقى يلف. انت بتحطه غصب عن البني ادم لازم يعمل كده او لان حرام انت بتخسر كميه ريل استيت رهيبه فاهم. اسمه ريل استيت ده في الشغل ده اول مره اعرف. ايوه you get more real estate لسه عجباني الريل استيت جامد. بس هي لازم هيبقى الكرييتيف بتاعها فعلا مختلف، لان الموقف وانت بتتفرج اصلا هيبقى في حاجه تانية خالص. أيوة. انت المفروض تبني ديكور مختلف ومفروض والهوك لازم يبقى اسرع مليون مره. ما انا بقول لك هي مش بس مشكله فورمات، هي مشكله برودكت جديد تماما يعني. هو خلاص ما بقاش اعلان ال60 ثانيه خده حطه على الموبايل، لا انت لازم تخترع فورمات جديده خالص made for mobiles made for social media فاهم. اللي هي اسمها ديجيتال ادفرتايزنج، وناس كتير قوي بتكليم انها بتعملها، بس لغايه دلوقتي في مصر او على الاقل في العالم العربي nobody really cracked ايه الاعلان اللي هو ريل ده فاهم قصدي. اللي هي الانفلونسرز بيعملوه احسن مننا بكتير طبعا يعني. انا النهارده فتحت مثلا بتصور بالموبايل والفكره على طول ما في الدماغ. فتحت محل فرايد تشيكن مثلا دلوقتي في التجمع اسمه كريسبي هن. والله العظيم كنت هقول كده عشان نظبط الواد احنا صاحبنا فاتح كريسبي هن نعمل له اعلان كريسبي داك ماشي كريسبي هن. هروح بقى لعلي وجود بيبل يعملوا لي اعلان لا طبعا 16 باي 9 لا طبعا. ايوه انا هروح لمين؟ هروح لحد انفلونسر شاطر جدا دماغه حلو عنده اوريدي فولورز وتيك توك وبتاع وكل الكلام ده، واديله شويه سندوتشات ببلاش وانزله واقول له تعالى نعمل حاجه ونضحك ونخش المطبخ وري ان هو نضيف فاهم قصدي. هو ده الميديم بتاعي النهارده، او يعني عمري في حياتي ما يعني اروح الحته اللي هناك دي خالص. فكرت طيب بقى انت بما ان كل الناس دلوقتي انت بتقول ان كله بيروح ناحيه السوشيال ميديا اكتر وانفلونسر، ان انا لو عندي حاجه صغيره هجيب حد يصور وبتاع وكلام من ده، فكرت ان انت تعمل مثلا او تحول جود بيبل ان هي تبقى مركزه في الحته دي اكتر، ان انتوا تعملوا حاجات تبقى ديجيتال دريفن اكتر والكلام ده؟ اكيد كل الناس اللي في الفيلد بتفكر التفكير ده واللي يبقوا متخلفين، بس زي ما بقول لك ما حدش لسه يعني كراك في الحته دي، ما حدش لسه فاهم يمسكها قوي ومسكتها ايه. خلي بالك هي صناعه جديده تماما طبعا يعني، فما حد يعني احنا الاعلانات لما جينا نتعلمها بصينا على الاعلانات بتاعه ال20 ديكيد اللي فاتوا فاهم قصدي، وتعلمناها دي ملهاش اي زي بيقولوا ملهاش كتاب، ملهاش كتالوج ملهاش كتالوج، ملهاش هتروح فين هتجيب. فلسه يعني حتى بتهيألي لازم بره هيوصلوا لها لكراك معينه واحنا هنقلدها somehow او يعني، بس لسه اللاندسكيب جديد جدا والاي اي داخل فيه طبعا هيشخرمه تماما فاهم قصدي، ولسه كمان هيشلفطوا طبعا. هو في الاخر الاعلان هيبقى برومبت لا جدال يعني، برضه بقول لك انا شايف هي رايحه فين، بس انا مش عارف بقى ال10 سنين اللي جايين دول اللي في النص هيبقوا عاملين ازاي
بس يعني 10 years from now يعني اؤكد لك ان الاعلان هيبقى عباره عن برومبت. يعني نشرح بس يعني ايه برومبت. البرومبت ده في عالم الاي اي لما تبقى عايز مثلا مثلا بطه في جسم قطه، فبتكتب له انا عايز بطه في جسم قطه شكلها مش عارف ازاي اتموسفير ده اسمه برومبت لما تيجي تكتب الحاجه اللي الاي اي بينفذها. بالظبط. انا عايز اعلان عن ساندوتش الفراخ المقليه بتاعتي، وانا عندي سبيشال صوص بالشطه، والجبنه بتاعتي شيدر مش موجوده في اي حته في العالم. انتر. والاعلان ده يبقى انيميتد مثلا، او يبقى هايبر ريل، او يبقى اكن ويس اندرسون هو اللي مصور. وهتبقى الشطاره بقى 9:16 لو سمحت عشان و16:9. والشطاره هتبقى في اللي بيعرف يكتب البرومبت. ايوه طبعا. دي بقى هتبقى شغلانه. ايوه. وعلى فكره هو النهارده في ناس شاطره في كتابه البريف سيرشز. لا يعني انا عندي ناس بتعمل ريسيرش لايمجز مثلا، في ناس اشطر من ناس كتير قوي، مش هم اللي بيعملوا الايمجز دي بنفسها، بس هم بيعرفوا يبرومتوا. prompting is a skill يعني and it's becoming more and more in demand. هتبقى شغلانه. prompting skill مرعب ادور ازاي على فاهم قصدي يعني حاجات معينه لازم تكتب كلمات very specific يعني. ما فيش حد في مصر بيعمل الحاجات اللي هي المزيكا اللي بتبقى مخصوص عشان تيك توك والحاجات دي. الحاجات دي بقت صناعه في مصر ولا لسه؟ جايه يعني، بس لسه ما فيش في الانفنت ستيجز ساعتها، بس جايه اكيد يعني. بس انا باخد بالي بره على طول في تلاقي كده عارف لستة اغاني، بس بالظبط عمري ما شفت واحده طلعت من مصر. حاجه كده اغنيه مصريه اللي هو بقت على طول في كل الباك جراوندز. لا اول صغيره هي بتبقى 10 ثواني مثلا 15 ثانيه. هو بيقول لك كله يعني في رايي المتواضع كله هيكونفيرج ل prompted content طالع من AI، يعني AI generated content جاي من prompt معين for TikTok وسناب شات والحاجات دي يعني، ولا حتى انستغرام. I don't think Instagram is going to be around in 10 years. تفتكر؟ مش حاسس ان هو هيعيش. لا زي ما هو موت فيسبوك، تيك توك هيموته يعني. النهارده الجيل الجديد كله تيك توك يعني، ما شفتش حد قوي. لا دي حقيقة. وسناب شات and they use it كمان to search يعني. هو لو رايح مثلا اجازه في ايطاليا، هو مش هيخش على جوجل يدور على، او هيخش يكتب ريستورانتس وهيشوف بقى تيك توك مين راح وصور وخلاص. and it's much faster and engaging. فهو يعني الشغلانه اللي احنا بنعملها دي يعني هتلخص في كده. AI generated 9:16 content on. فكرك ال AI هيبدل السيلبرتيز والمودلز؟ لا هيجنريت them، هتدفع لهم رايتس كده. بس توم كروز مش هينزل بقى يقعد يصور ويقعد ياكل. ده حصل مع صلاح في اعلان كده؟ لا نقدر نقف. بس يعني انت النهارده خلاص لو عندك الرايتس يعني ممكن تعمل الوايت شوت كلها دي، ممكن كده يعني قصدي. واو. في الاخر قاعد اسمك نجم وقاعد على كنبه بيتكو وبتقبض دي مصلحه ومش موجود، والاي اي بتاعك مش شبيهك انت اللي هو مش موجود، قاعد بقى يعني مفشوخ بيشتغل بقى طلعان عينه فاهم. ايوه طبعا. بس برضو ليها داون سايد يعني. طبعا. ممكن تبقى انت ممثله مشهوره قاعده في بيتك وليكي فيلم 6 على تيك توك. فاهم قصدي يعني كده يعني قصدي. ده حقيقي. يعني ده حقيقي. عايش اصل انا بني ادم فيجوال جدا. انا خدت بالي. AI قعدنا في البيت اكيد يعني، ده ملخص الرد يعني. بس ممكن يقعدنا في البيت بنشتغل من البيت برومبت يعني شغلانه تعبانه. بس واللي الناس كمان بتقالي مش مدركان الاي اي لسه في فيري ايرلي ستيج. ده ولا حاجه لسه بيقول ولا اي حاجه، ده لسه بيقول يعني مفيش. هو بالظبط انا بالنسبه لي ده زي النوكيا بنانا. فاكر النوكيا بنانا طبعا. يعني الاي اي ده لما يبقى ايفون 15 بالاربع كاميرات وبتفصل يبقى عامل ازاي. هو نفس الفرق بالظبط يعني. فكر كده في النوكيا بنانا وكان بيعمل ايه. هو اللي انت شايفه تشات جي بي تي ده 4 ده از نوكيا بنانا. لا صح. ولا it's much faster بقى كمان يعني. technology became 10 times faster. فهو هيتحول من نوكيا بنانا للايفون 15 في ربع الوقت. طبعا التليفون فاهم قصدي. انا خايف فشخ على الاجيال اللي جايه. حاسس ان في زمن كده يبقى قدام البني ادم ما عندوش صحاب، قاعد بيكلم الاي اي بقى فاهم، لان هو مريحه فاهم، قاعد بيعمل حاجات مش عارف ايه. كل الناس وحدانيه فشخ. حاسس بخطر كده مش عارف ليه يعني. جاي لي في نيجاتيف ثوتس. اخر حاجه قبل ما نخش بقى عن قصه حياتك، لان احنا كلنا عندنا فضول رهيب نعرف انت ازاي وصلت اللي انت وصلت له دلوقتي. انت كنت كرييتيف دايركتور وبعدين بقيت مخرج مهندس اساسا. كنت مهندس. لا ما انا دي هنجيها في قصه حياتك. انا بتكلم في الدومين اللي احنا قاعدين فيه. ماشي. فانت كنت بتكتب افكار لاعلانات بتتوافق عليها وتسلمها المخرج، مخرج ينفذها. ليتس سي حمد الله مثلا، صح؟ مثلا. دلوقتي انت
مخرج بس بتحب الكرييتيف دايركتور، بيجي لك الحاجات بقيت انت تيجي لك الحاجه وممكن تأديت فيها شويه وتنفذ، ولا ساعات بيجي لك بتبقى انت عايز اصلا تقوم بالليله من اولها خالص؟ بيجي كذا حاجه يعني. ممكن يجي لي كلاينت دايركت عايز يكتب عايزني اكتب واخرج. ممكن يجي لي ايجنسي كاتبه اوريدي بره مثلا والحاجه حلوه مش محتاجه قوي نلعب فيها واخرجها بس. يعني انت لسه بتعمل كرييتيف دايركشن؟ طبعا عادي جدا. اوكي. طب نخش في قصه حياتك، واللي انا خدت بالي منها مره طلعت شفت انترفيو ليك كنت بتقول ان باباك مهندس طيار. طيران اساسا، مهندس لغوي وبعدين وجيش وبتاع بيتهيألي ده بيخليه ستريكت او جامد شويه. بحس بس هو كان عنده برضو ناحيه تهريج قوي يعني، عنده الاثنين. انا اصلا بحس الجموديه ما بتطلعش العيال كرييتيف اصلا. بحس ان انت لما فاهم قصدي، لما يعني بحس ان دايما طريقه التربيه الجديده ان ودي سينا وديها ترسم وديها تعمل وديها مش عارف ايه ويلا وبتاع وكده. بحس ان العالم الستريكت بتاع زمان بتاع ايامنا احنا بتاع زمان ما كانش فيه الكلام ده قوي. اللي هو تك تك تك. فازاي ممكن حد يعني مش فاهم انت ازاي عملت ده؟ فخلينا نرجع من الاول واحكي لنا كده. لا انا ممكن اديسجري معاك في الحته دي. ممكن عادي جدا حد يربي حد جيش جدا وستريكت جدا ومواعيد والماني والشخص يطلع كرييتيف، وممكن بالعكس تبعت سينا بقى ارت وميوزك وتشتغل في الاخر في كوربريت. يعني قصدي بتهيألي مالهاش دعوه. بتهيألي مالهاش دعوه يعني. it's creativity is something they do in between يعني. فاهم قصدي؟ يعني ممكن لو انت مثلا مربي ابنك على انه من 9 ل 5 وقاعد في الاوضه جوه قافل على نفسه بيذاكر، ما انت هو ممكن يبقى قاعد بيدودل جوه ويطلع رسام عبقري يعني. فاهم؟ ممكن الكابس ده يطلعه كرييتيف بالعكس. والوطف على فكره الكرييتيف ستوريز بتلاقيها فيها ابرينجينج مرعب يعني. فاهم قصدي؟ لما تبص بقى على كل انت بقى كان ايه الابرينجينج بتاعك؟ انا الابرينج بتاعي كان ميكس يعني. عندك اخوات؟ لان والدي برضو كان عنده الارتس دي يعني. هو كان بيرسم فكان عنده اتيليه وكان بيرسم فيه وكده، وكان عنده الناحيه الهندسه والجيش والمذاكره والشغل. فقصدي كان عنده البالانس ده. فاهم قصدي؟ ومامتي كانت صحافه، كانت في جريده الجمهوريه، فكان في برضو الكالتشر فبالتالي ميكس كان حلو يعني. قصدي كان المناخ كله كويس. هم الاثنين كانوا بيحبوا الافلام قوي، فكنا بنشوف افلام كتير، وما كانش عندهم قوي حته الريتنج دي اللي هو PG-13 يا راجل. يعني بالتالي انا اتفرجت على شايننج وانا عندي 6 سنين. يا راجل. فطبعا دي جابت لنا عقد من نوع تاني يعني. ما اقدرش اعطي. حسيتك هتقول حاجه تانية خالص غير شايننج بس. لا اضحكش عليك والله العظيم. وانا كمان مخي كان في حته تانية. هو ليه كده على فكره؟ حاجه اكيد بعد 12 بالليل يعني. لا دي اول حاجه طبعا اكيد. بس لا بس قصدي ما كان جوز مثلا شفته برضو وانا صغير جدا. اكيد جوز كان شيت شيف في السن ده. فكان في الافلام كانت كتير موجوده في البيت يعني. يعني كان عندهم مكتبه VHS كبيره فيها افلام كتير. بس طبعا الموضوع كان جد، وكان كان لازم يبقى فيه قرايه في الويك اند، وكان لازم يبقى فيه قرايه باي اوردر يعني. هو لازم تقرا باي اوردر يعني. لازم خلصت كتاب ايه الاسبوع ده قريت ايه. اديني ملخص وبتاع. ممكن. والله عايز اعمل القصه دي مع سينا. ممكن بجد نفسي. طبعا لو بظروف تمام. بس قصدي يعني ساعتها بقى كان كله بيلعب وبتاع وانت قاعد يوم السبت بتقرا. فاهم يعني انت بتابريشيت طبعا هي عملت معاك ايه دلوقتي، بس ده ما تقدرش تقول انها حاجه ظريفه للعيال يعني. انا ما اعرفش اعمل كده مع بنتي ولا لا الصراحه. ما اقدرش تكبرها، ما اقدرش اجزم يعني. لو قصدي لو لقيتها حابه القرايه اشجعها اكيد، بس لو مش حباها مش فورس يعني. وبعدها دخلت كمبيوتر ساينس. دخلت كمبيوتر ساينس AUC، وساعتها ما كانش فيه كمبيوتر انجينيرنج. بابايا برضو كان صاحب الدين بتاع الانجينيرنج، فعملوا لي زي كده تailored بروجرام يعني. عملت صاحب العميد. صاحب العميد. انا قلت ايه؟ صاحب الدين. العميد الكليه. فعملوا لي بروجرام كده. باخد الكترونكس ماينر، وفي نفس الوقت عملت اول 2 سنين مع ميكانيكال انجينيرنج عشان يبقى فيهم الوصفيه بقى والثيرموداينامكس والستاتكس والحاجات دي. يعني تفصلوا لي كده بروجرام يعني. ما كانش فيه كمبيوتر انجينيرنج عشان اعرف اخد قرارين النقابه اللي هو ما عملش بيه اي حاجه بعد كده. بس يعني تمام يعني. وايه اللي دخلك بقى؟ عملت ماينر ارت ساعتها. خدت الكتيف اللي هو بيبقى كورس كده تاخده وتختاره انت يعني. بالصدفه البحته يعني خدت بينتنج وعجبني جدا الموضوع، فعملت ماينر على جنب بينتنج وكان في ارت هيستوري. فتشديت بقى قوي لحته الارتس يعني اللي هو الليفت سايد اوف ذا برين ده بيسموه.
وبقيت بقى يعني حبي للكمبيوتر ساينس عادي ايه اللي كده يتغاضى. بس حلو مصلحتك كده لما تخش في البرومبتس تبقى انت ايوه بالظبط. لا ما هو ده بقى بيفيدني قوي في اللغه برضه. لا تعالى لي بقى كودينج لا والانجينيرنج بيخلي الثينكينج بتاعك ستراكشرد جدا لا اكيد يعني قصدي ان انت تبقى انجينير وبتفكر كريتيفلي تفرق جدا عن ان انت تبقى عشوائي وبتفكر كريتيف طبعا يعني. لا يعني طبعا. وخلي بالك برضه انا دايما بتكلم على الفرق بين الكرياتيفيتي والذكاء. يعني في المهنه اللي احنا فيها دي بتهيألي الذكاء اخطر بكتير من الكرياتيفيتي. الناس كتير قوي عندها كرياتيفيتي يعني ما بتخلصش، بس ما فيش الذكاء ان هم ينفذوها. هو التنفيذ اصلا اصعب من الفكره. يعني الذكاء بتهيألي برضو اخطر شويه من والتنظيم الفكري والستراكشر ثوت. كل الحاجات دي مهمه جدا في completing the picture يعني. قصدي انا مش ندمان قوي على الخمس سنين اللي ضيعتهم دول. مش اياميها طبعا كنت ندمان، بس دلوقتي مش ندمان قوي يعني. قصدي دي قاعد يعني سامعها. بس عملت الماينر ارت ده وكنت عايز ادرس بقى بينتنج. وساعتها والدي قال لي مفيش حاجه من الحاجات دي، مفيش الكلام ده، انت تكمل في الهندسه. وكان عايزني اخش في حته الاي اي، كان شايف ان هي المستقبل. من ساعتها كان عايزك تخش في الاي اي. لا ده راجل تماما سابق عصر اي اي بقى ولارج تماما. هو مبدئيا الاي اي دلوقتي كله مبني على حاجه اسمها لارج لانجويج موديل LLM. ده الشات جي بي تي. فهو والدي لغايه ما مات كان بيعمل LLM بتاع اللغه العربيه. that was his mission يعني فاهم. for AI. فهو اوريدي كان دخل في الاي اي ده من زمان قوي يعني saw it coming يعني. فهو كان عايز اروح اعمل ماسترز ان artificial intelligence. واو. وكانت ساعتها حاجه اسمها rule based، كان قبل LLM بتاع rule based intelligence. اوكي. ونيورال نتوركس وحاجات كده. كانت هي دي اللي popular ساعتها يعني. اوكي. كان ده حلم حياته يعني. فقصدي كان صراع بقى كبير قوي بيني وبينه، وقال لي مش لو هتعمل الموضوع ده مش هفاينانسه يعني، مش هدفع لك فلوس روح. لا. فقعدت في مصر اشتغلت سنتين بقى، كنت بعمل لوجوز وبعمل ويب سايتس وحاجات كده عشان احوش. وجالي سكولرشيب ان انا اروح سان فرانسيسكو ارت انستيتوت اعمل ماسترز ان بينت. كل ده من الماينر بتاع الارت. سكولرشيب كامله. يعني انت جالك منحه كامله ان هي تروح تعمل كامله بستايبند بمعيشه بس. واو. بيدوها لتو فورين ستودنتس ليه كنت ما انت بتبعت ستيتمنت وبتبعت بورتفوليو وبتبعت ديجيتال بورتفوليو. كانت قصه بنت كلب يعني. ورجعت على مصر بعدها؟ لا ما رجعتش على مصر. امال رحت رومانيا قعدت سنه، وبعدين رحت المانيا قعدت سنتين شغل بقى. شغل بالماسترز يعني. توظفت بالماسترز بتاعتك. خدت اول وظيفه في رومانيا في بوكارست. تسألنيش ليه. وبعد كده رحت المانيا شركه اسمها ليجز ديليني في هامبورغ. رحت هناك بقى ارت دايركتور يعني. في رومانيا كنت جونيور ارت دايركتور، وهناك بس ارت دايركتور بتعمل ديزاينز اكتر، مش اعلانات تلفزيون يعني. بتعمل بقى بروشورز برضه لوجو يعني. الجو اللي كنت خلاص بقى ده مشيت. بس انت ابتديتها من الصفر يعني. طبعا تعمل بروشورز ولوجوز وبتاع لحد ما وتطبق very long hours يعني. very long hours. كل ويكند تشتغل تقريبا. وبعد المانيا بابايا كان جاله جلطه ساعتها، فده في 2006. فنزلت مصر، قلت بقى عايز انزل اقعد معاهم هنا يعني. فبس عملت كذا انترفيو بتاع، وقابلت حمد الله وقال لي تعالى لي ورنت. بس انت ما كانتش الخطه خالص انت عايز ترجع اصلا؟ لا تمام. ما كانتش دي خطتي. كنت عايز تفضل مكمل بره وتنط من بلد لبلد وحاسس او كمل في المانيا. حاسس ان هي مشيت صح. يعني دلوقتي ما كانش هو ستيف جوبز مره قال في الكومنسمنت سبيتش بتاعته دي بتاعت هارفارد ولا مش فاكر جامعه ستانفورد ولا جامعه، مش فاكر الجامعه طبعا. في جراديويشن سبيتش هو بيديها، والثيم بتاعها connecting the dots. ان انت بتقعد تعمل حاجات كتير قوي مالهاش اي معنى او معترض عليها او مش فاهمها او بس somehow كده in your late 40s connect the dots وبتكتشف ان دي حصلت عشان كذا ودي حصلت عشان كذا ودي حصلت عشان كذا ودي. ومش معقول الموضوع ده قد ايه ترو يعني. رومانيا فادتني في حاجات كتير جدا يعني. انا ساعتها الجامعه بتاعت ميامي دي بتعمل زي بورتفوليو نايت، وكل الايجنسيز بتيجي تشوف العيال الشاطره اللي في الجامعه عشان يعينوهم. سكاوت كده. ساعتها كنت طالع توب دوج ده اللي هو اول دفعه. فجالي نيويورك BBDO نيويورك، وجالي ايجنسي اسمها BBH لندن. الاثنين دول كانوا اجمد حاجتين في الدنيا يعني. واخترت دارسي رومانيا دي اللي هي كانت ايجنسي تحت السلم، ليتشلي تحت السلم يعني. بس عشان كانت صاحبتي ساعتها في الجامعه الرومانيه. الولدين اللي كانوا معايا في الجامعه اللي راحوا نيويورك واللي راحوا BBH انتهى بيهم الحال ان هم بيصوروا ورق بيعملوا قهوه ويعملوا قهوه. كانوا رانرز يعني في الايجنسي. انا نزلت بقى رومانيا فرخه بكشك. ايوه تعالى احنا عندنا تصوير بكره، عايزينك ودام انت جاي من امريكا تعالى مش عارف.
فدخلت فاهم I hit the floor running بحاجات بقى بريفز كبيره وبيدوني بقى اكبر وعندنا بيتش تيليكوم ايه كان يعني بقول لك قرار يبدو خاطئ تماما ولو كنت قلته لابويا ساعتها كان عمل لي صوت الخنزير فاهم ما كانش ينفع خالص تاخد القرار ده بس خدته وبقول لك هو ده اللي بقول لك عليه connecting the dots فاهم. فرومانيا فادتني عملت لي propulsion رهيب في كاريري at a young age ما كانش في حد قدي في الجيل بتاعي في الجامعه لان دايما بقارن بالبيرز بتاعتي اللي كانوا معايا في الدفعه فاهم. فرومانيا لا نطتني 5 سنين. فلما رحت المانيا بقيت ارت دايركتور مش جونيور ارت دايركتور اللي كان عندي تي في اكسبيرينس اشتغلت بايدك وراز برضو بتوع انا لغايه دلوقتي بقارن نفسي بالاثنين اللي راحوا لندن ونيويورك دول انا عديتهم باي فار ان 3-4 years نتيجه النطتين الغراب دول. والمانيا جت بالصدفه برضو كنت في رومانيا خدت جايزه في اوورد اسمه جولدن درامز اللي هو بيحصل بتاع ايسترن يوروب اللي هو زي كان بس بتاع الغلابه. اوكي فده خدت فيه جايزه والهيد اوف ذا جوري كان تيم ديليني اللي هو صاحب شركه ليجز ديليني في لندن وفي هامبورغ كان لسه بيفتح مكتب هامبورغ. فعجبته قوي الاعلانات اللي كسبت وبتاع اللي هو مين الجدع اللي كتبها اللي هو مصري عندنا في رومانيا اللي هو مصري في رومانيا. طب انا عايز افطر معاه فبعت لي مسج قال لي I want to have breakfast with you. فرحت قابلته قال لي تعالى المانيا العالم بقى الحقيقي وبتاع سيبك من اوروبا في اوروبا الشرقيه دي. كانت ساعتها رومانيا لسه طالعه من الكوميونيزم يعني كان في عربيات لاقيه في الشارع. فالراجل بقى لي المانيا بقى انها فاهم الحلم المانيا بس. فرحت فعلا ليجز ديليني هامبورغ دي كانت لسه فاتحه بقى فهي ايجنسي انجليزي فاتحه في المانيا وادوني كوبي رايتر الماني اكبر مني ب 12 سنه خبره وايز اسمه نيلز. فاوريدي نططوني كتير قوي فاهم قصدي. فيعني كان الناس حتى في الجامعه بيسالوا عليا يقولوا انت ازاي شغال في سينيور تيم في ليجز ديليني هامبورغ ايه الهبل ده كده يعني. بس فلما نزلت مصر بقى نزلت على طول اسوشيت كريتيف دايركتور فنطيت عديت كل الشباب لان انا كنت ضيعت وقت كتير قوي في هندسه وفي فعوضت في الويب ديزاين فكنت حاسس ان انا برضه اندر بريشر ان انا اجري انجز طب واول ما نزلت مصر التغيير ده عملته ايه؟ حسيت بايه كده عارف اللي هو ايه من المانيا وهتلاقيها منظمه جدا كانت اكيد طبعا تاكيد. لا في طبعا الخضه اللي في الاول اكيد معروفه. يعني اول ما نزلت مصر ابتديت في ايه؟ اشتغلت بتهيألي على موبيلين كان عندنا ليو برنات كنت ليو برنات في ليو برنات بس كان جالك اوفر مش كان جالك اوفر احلى جالي جالي كان ساعتها طارق منتصر في بي بي دي او اداني جاب لي اوفر جامد قوي. لا مش طارق منتصر كان في اف 7 اداني حمد الله اداني اوفر ب 12 اي ثينك حاجه كده 12000 جنيه ساعتها كانوا كان رقم كان رقم. وبي بي دي او ادوني 18 وبعدين طارق منتصر اللي هو كان فاتح شركه اسمها ام اي 7 تبع اف بي 7 يعني اداني 29 ولا رقم اللي هو كان 3 اضعاف. يعني واخترت اقل حاجه عشان حمد الله يعني ساعتها كانوا هما بيعملوا احسن اعلانات ليبرنت فقلت اكيد دول يعني وبرده ده قرار يبدو خاطئ يعني. لا وكمان حمد الله كان كومن سنس حمد الله بالظبط. لا وتعلمت منه كتير جدا كينج يعني في وقت سريع قوي وليبرنت كانت مصنع كانوا بيصوروا كل اسبوع. ف يعني دايما مقتنع ان الجراح المصري احسن جراح لان بيجي له 730 حاله في القصر العيني في اليوم فاهم قصدي. اللي كرشه مفتوح واللي كليته وقع فاكيد الجراح نفس الليبرنت كانت نفس الحاجه كانت القصر العيني اللي هو فيه 30 حاله بره وتاخد ده بسرعه انزل صوره هنا كانت كده يعني فاهم. بس تأقلمت بسرعه ودخلت وابتديته على طول كان اعلان موبينيل كان بعدين عملنا ميلودي تتحدى الملل انت تتحدى الملل. بقول لك ايه كان الكامبين دي وحياة ربنا تاريخيه تاريخيه. بعد ميلودي جالي اوفر كبير قوي في دبي ده بقى خدته فور فاينانشال ريزونز يعني كنت بتجوز وبتاع فقلت بس رحت دبي قعدت سنتين في دبي ما طلعتش دبي خالص مش ليا يعني المدينه دي مش بتاعت كل الناس يعني مش اي حد بيحبها مش بحبها وبقيت ما بحبهاش لدرجه انا ما بحبش الناس اللي فيها يعني قصدي اللي حابب دبي انا مش حابه انت ايوه فاهم قصدك اكيد فيك هو في شخص معين انا شايفه في دبي وانا معاه هاشتاج ماي دبي وبتاع لا خلاص انت مش دبي يا حبيبي وبتاع لا ما عنديش طلب دبي لا بقى يعني عندي ريسبكت طبعا اللي هم عملوه انا مش عايز ابقى انسلتنج خالص لا دي حاجه ودي حاجه عملوا مدينه مرعبه اكيد بتكلم على الشخص انا بقول لك انا ما اقدرش اعيش في المدينه دي فاهم قصدي. بس فدبي ما استحملتهاش ورجعت مصر تاني بقى عملت كنت ساعتها قابلت ماجد في جي دبليو تي وعملنا مع بعض إليفنت وبس بدأت بقى رحلة 10 سنين مع ماجد يعني دي كانت رحلة برضو مهمة جدا. وفي اللي انا فهمته ان إليفنت في اولها كانت ما شاء الله عامله كويس قوي. اول حاجه عملتوها إليفنت احنا فتحنا إليفنت في 2009
عملنا البوادي اوكي من اعلان المساجين، وبعدين عملنا باندا طبعا. باندا وبعدين في 2010 جابونا باندا ده اللي انت اصلا ما كنتش تبقى المخرج بتاعه صح؟ لا ما كنتش. شوف يا اخي الراجل ده ماشيه معاه الحمد لله، ربنا بيحب نيته دعاء الوالدين ماشي نار. كل ما يعمل غلطه او ما تبقاش محسوبه له تفرق معاه في حياته. يعني هو ما كانش المفروض يبقى المخرج بتاع باندا. ايوه فاهم. لا والباندا اصلا ما كانش المفروض يتعمل، يعني قصدي هو كل الشركه كانوا معترضين عليه، يعني هو اتعمل باعجوبه. برضو نتيجه الفوضى اللي بقولك عليها اللي ساعات فاهم قصدي بتنفع يعني. بس لو بره طبعا كان الباندا ده مات من اول راوند اجريشن، ما كانش شاف نور اصلا. بس فبقول لك في 2010 عزمونا في كان Elephant يعني ك one of the top 3 independent agency في العالم ساعتها. فقصدي was a very big في العالم. خش على جوجل independent agency networks of the world top 3 فاهم. most exciting. واحنا كنا 4 تنفار يعني. وبعد كده بس وبعدين الثوره قامت ده 2010. الثوره كانت يناير 2011. بس انا فاكر انا مره كنت شفتك كنت بتقول ان الفنت اول ما فتحته قعدته فتره طويله الدنيا ما كانتش ماشيه خالص. لا ما كانتش. اشمعنى في الاول؟ لا عادي زي اي حاجه في الاول، بس بتبني اسم مش اكتر. بس ما كانش فيه مشاكل قصدي. لا ما كانش فيه مشاكل، او ما كانتش مثلا الناس فاهمه لسه افكار اللي انت جاي تعملها شيء. لا طبعا اكيد قوي كتير قوي كنا بنروح نقدم الافكار كانت بتترمي يعني. يعني برضو خلي بالك الكلاينت دايما عايز حاجه شافها قبل كده او عايز سيف، عايز يبقى في الامان. يعني لما بتروح له بحاجه فعلا genuinely original، وده طبعا حاله نادره، استحاله يوافق عليها لو هي يعني genuinely an original idea. فاهم قصدي؟ يعني ماجد مثلا هيشوفها ما حصلتش. ماجد عبقري في الحته دي، ان هو يطلع فعلا بافكار من كتر ما هي حلوه هي زباله، لان هي ما اتشافتش قبل كده في الدنيا. فاهم قصدي؟ فالعميل استحاله يصدقه. فاهم؟ لان هي فعلا فكره اوريجينال. فاهم؟ وماجد ما شافهاش في حته قبل كده، اتس incredibly fresh. بس ده طبعا بيدفع نتيجته ماجد، لان الكلاينت مش هيشتريها. فاهم؟ هو بالعكس هو عايز يشوف اعلان شبه حاجه شافها قبل كده، فيبقى فاميليير، فيبقى مطمن نوعا ما. فاهم قصدي؟ عايز تتكلم على كلبز الاعلان اللي اتمنع واخد جايزه بره؟ يلا. هو نص الاعلانات اتمنعت على فكره وما نزلتش، اترفض عن هبله. يعني هو طلع اعلان اهبل وهم قالوا كده، يعني قالوا احنا مش هننزل باعلان اهبل، مع ان الاعلانات دلوقتي كلها بقت هبله. بس هو كان سابق زمن الهبل، ما كانش لسه الهبل ده متعرف عليه. او ايوه الافيه المعين اللي هو لا هو اعلان اهبل، شكله اهبل جدا. كنت فين يا عاصم؟ عمك مستنيك من الصبح. بص لقيت ايه بره؟ ايه ده؟ مش ده المسدس اللي بيكلبز الحياة؟ ما انت عارفاه اهو. بتاع فيه ده بيحول اي حاجه تكلبس. بصوا بطل هبل وتعال اقعد جنب عمتك دي. عاصم انت اتجننت واتهبلت ولا ايه؟ اديله اللي بيجيبنا جامد. كلبز خلص عليهم. انا وماجد رحنا لهم وبعنا لهم فكره ان في مسدس بيقلبز الحاجات. انت لو ضربت امك تقلب قلبز، او ضربت ابنك يقلب قلبز، فالناس كلها بتقلبز الحاجات. فهم يعني طبعا تحايلوا على نفسهم جدا واشتروا الفكره، فكره المسدس اللي بيقلبز الحاجات، وخلاص سلمنا عليهم وتمام يا جماعه هنصور امتى؟ الاربع الجاي شكرا. واحنا مشينا وهم مشيوا، كل واحد في مخه حاجه ثانيه خالص. يعني هم متخيلين بقى ده هيبقى ستار وورز وزي بقى مايكل مان وفيلم اكشن ابن كلب ومسدس جايبينه من المانيا بقى بيضرب ليزر، وهم تخيلوا ستار وورز يعني. فاهم؟ الراجل حتى انا فاكر في الميتنج قال كلمه ستار وورز بس انا رميتها يعني. بس انت عملت نفسك ما اهتمتش. وبعدين احنا خلصنا وماجد راح يصنع مسدس خشب في راح يعمله في مستورد باين ولا في اول فيصل ولا ايه عند راجل نجار. فالمسدس شكله رهيب، مسدس يعني. ميه مسدس خشب ومرشوش يعني ملوش اي علاقه بالمسدسات. بس رحنا صورنا وما مجوش التصوير للاسف، لان ساعات العميل بيحضر التصوير. لما العميل بيحضر التصوير بيبقى فيه طمأنينة ان هو برضو ايه شايف كل حاجه، شايف معاك المسؤوليه لو انت مش كنت هناك. فاهم قصدي؟ بس ده ما جاش. العميل اللي ما بيجيش ده مقلق، لانه ممكن يقول لك انا مش شاري ماليش فيه. ده مش بتاعتي. بس فصورنا الاعلان وخلصناه وعملنا الاعلان اللي بيقلبص الحاجات وبتاع، ورحنا وريناهم الاعلان. طبعا كان فيه صمت رهيب في الاوضه، قعدوا يبصوا لبعض كده. بعدين الراجل الحاج الكبير كده بص لنا كده، لان ايه ده؟ حرب الكواكب. ايه ده؟ ايه القرف؟ بس فخدنا بعضين قوي، لمينا الشرايط وبتاع ونزلنا. شكرا. ما قبضناش الاعلان طبعا. وبعدين شهرين 3 كده وهم مسربينه على يوتيوب. بس مين اللي لبس ثمنه؟ انتوا؟ ايوه طبعا. هو ده اوبشن اصلا؟ ما يعني والفنت ساعتها كانت شركه صغيره يعني. فما ينفعش تفرق قوي. استحملش خبط، كانوا دافعين 50% بس خدناش 50% التانيين. ايوه
بس سربناه على اليوتيوب ونزل بقى ربى زبونه بقى ونجح فايرال هو مع نفسه على اليوتيوب. وبعدين بعتنا اللينكس وخد الجرام بري هناك وبعدين خد بقى كذا جايزه برضه. طب وايجي فودز ده جاش الحاج يقول لك اي حاجه؟ لا ما قالش حاجه، بس النهارده اعلانات ايجي فودز كلها ماشيه في سكه الهبل ده. مش قصدي يعني بس الحاج بتاع طلبس ده لما شاف بقى ان انتوا كسبتوا وكده ما لا ولا اي حاجه. مش بتاعتي. لا. انت ايه صحيح اكتر اعلان عملته انت حبه بتحبه؟ السؤال ده بتسأله كتير قوي وما بعرفش ما عندكش اجابه ليه؟ طب اكتر اعلان عملته مش طايقه كتير برضو قوي كتير جدا. كم فكره عملتها اكتر من اللي حاببهم؟ ايه كم فكره عملتها اترفضت بعد ما تخلص الاعلان يعني خط في الدرج؟ كتير قوي برضو مثلا 15 واحد. عندي مثلا مع اورنج اللي هم كانوا موبينيل، عندي مثلا 10 بروجكتس اتحطوا في الدرج. انا كل مره اورنج بيكلموني بنقعد في ميتنج اقول لهم يا جماعه تنسين لسه في مكان في الدرج ولا كده؟ اكيد عايزين اكبر. اخر 10 بروجكتس عاملينهم مع بعض ما نزلوش اكيد في حاجه تمام. عايزين تقعدوا معايا وخلاص. هعمل مع علي يعني هعمل مع علي ممكن ننزل نشرب قهوه وخلاص. ايوه وفروا فلوسكم يا جماعه لا طبعا في اعلانات وحشه كتير جدا اتعملت وفي اعلانات حلوه يعني تمام. هو بالانس يعني فاهم. لا ما اكيد في حاجات كتير قوي بتبقى متوقع انها تطلع زباله وتطلع حلوه قوي، في حاجات بتتوقع انها تطلع رهيبه وتطلع زباله يعني. هل عمرك دخلت سوبر ماركت كده مشيت عند الثلاجه لقيت منتج قلت ايه ده انا نفسي اعمل الاعلان بتاع انا عمري في حياتي عمرها لا الفكره دي عمرها ما جت انا بخش السوبر ماركت غالبا جعان وبروح على الجبن او اروح على لا انا ساعات بفكر اللي هو طب ما الواحد طالما عمل اعلانات كتير قوي ونجحت منتجات ما نعمل منتج يعني. فكرت بالعكس بدل ما نعمل اعلان لمنتج طب ما نعمل منتج ونعمل له اعلان وخلاص بقى نقعد في البيت يعني قصدي يبقى المصنع بقى شغال. نفسي يبقى عندي منتج كده اللي هو حاجه وستدي انكم كده لذيذ. يعني لما عملنا اعلان كرانش اللي هو سكنشايزر ده الناس كانت بتروح كشك تسال على سكنشايزر. قلت ايه ده طب ما الواحد فعلا يعمل سكنشايزر ده طالما الناس عايزاه فاهم. لان عملنا اعلان كرانش كان نسلي بس اللي كسر الدنيا كلمه سكنشايزر والناس كانت فاكره ان هو اعلان سكنشايزر في الاخر وكانوا بيسالوا على سكنشايزر المط ده فاير المطاط النحله البزوز. ايه ده انت بتاكل سكنشايزر ده جميل. لا كرانش سكنشايزر عارفه كنا بنجيبه واحنا عيال صغيرين بطعم الشمام. شوكولاته بيجي في علبه صفرا كده بوكس اصفر كيس ازرق كان مرسوم عليها بالعماره فوق بطه براس قطه سمكه قرش موجود في ميدان الجامع. كان بيجي من الخليج كنا بنجيبه معانا من الخليج الكشك اللي زحمه. كان زمان في ليمون يخليك تجز كده جز. لا. كانوا بيدوهولنا في الجيش عشان الطاقه. ها فاكر عاطف الجيش؟ لا اتظلم والله الجيل ده. انت بتقول ايه؟ هو كان ببريزه كنا بنجيبه زمان ب 10 صاغ بجنيه واحيانا تكسب معاه 10 صاغ. انا خدته ببلاش. مفيش الكلام ده خالص. باستيليا ليها مطه اقواس كده اقواس كيرف مثلثات كان مطاط كده دحلاب عجينه هو طري بيهرمش كانت بركه. كل ما تشد الطول معاك ما كانش بتخلص يا عاطف. كان يجي معاه نحله بزوز كده نحله بزوز كده اللي تلف دي مفيش نحله بزوز. الايام كانت حلوه الناس كانت حلوه الحاجه كان ليها طعم يا عاطف كان فيها بركه. كانت السكنشايزر واحده بس تجمعنا كلنا. الحاجات انا شايف بقى في هي مش موضه شايف ان هي حاجه طبيعيه ولذيذه وبحسها جميله لان دايما بيبقى مخرج الاعلانات الشاطر قوي بيبتدي يتجه نوعا ما بيبقى عايز يعمل تشالنج معرفش يعني بيبتدي عايز يعمل فيلم او فيلم قصير او مش مسلسل بيبقى عايز فيلم. وبحس دايما ان زي هلال مثلا لما عمل بحس ان الديتيلز بتبقى مختلف بتحس ان هو مخرج مختلف لان هو في الاعلان بيبقى عنده 30 ثانيه بقول اي كلام يعني صلحني بس انا بحس انه في الاعلان بيبقى قصير قوي فبيبقى مهتم بكل ثانيه فلما يجي يعمل فيلم بتبتدي تشوف حاجه اللي هو ايه ده واو. هل انا صح ولا انا برضو ناس وناس يعني قصدي تجربه عمر طبعا كانت تجربه ناجحه جدا يعني. وانت كمان بتعمل دلوقتي عملت فيلم قصير متهيألي الكرافت والديتيلز في الاعلانات لسه احسن من الصناعه صناعه الافلام والمسلسلات مع ان هم بيقربوا من بعض قوي ليتلي يعني المسلسلات بقى شكلها بيتطور الكواليتي بتاعها عالي جدا بس نتيجه ان الاعلانات بتكونتاكت كتير قوي مع ناس بره او بنجيب كوستيوم ديزاينر من بره ساعات او بنجيب برودكشن ديزاينر من بره او بنجيب دي او بي من بره فتعودنا ان دايما الكرافت في الاعلانات اعلى وشفنا شغل بره اكتر. فالاعلانات في مصر الكواليتي بتاعها اشبه للكواليتي الاعلانات بره عن ما المسلسلات في مصر مثلا اشبه للمسلسلات بره او فاهم قصدي يعني احنا في الاعلانات وي كان كومبيت اون جلوبال عاملين زي الهاندبول كده فاهم. ايوه بتقدر مصر في الاعلانات عامله زي الهاندبول محطوطه على الخريطه العالميه يعني محطوطين على الماب.
لسه بتهيألي احنا مش هناك في الافلام والمسلسلات. لا يعني مسلسلات مش قادر اتخيل يعني مسلسل مصري ممكن يحارب بره يعني. بالظبط، صعب قوي بالظبط. بس اعلان لا ممكن اشوف. لا اعلانات اوريدي الراجل كسب مليون الف جايزه في كل حته يعني. بس صح جدا فعلا لما بيقولها صح. بس ده طبعا ما يقلش من مخرجين لا دي حاجه تانية. بس قصدي ليه انت بتبقى مهتم ان انت ممكن طب ما تيجي اجرب اعمل شورت موفي مثلا. تبقى عايز تقلب برضه. لا بعدين الراجل برضه عنوان الحلقه يقلب. لا او على فكره برضه ده مش خطوه لازم كل الناس تاخدها يعني، بس بتبقى بتجرب يعني تشوف يعني في كولينج هنا ولا مفيش، هل ده حاجه عايز اعملها تاني. طب والفيدباك ممكن يخليك خلاص ما ترجعش اعلانات وتكمل بقى افلام وكده؟ بتهيألي انا طول ما انا مطلوب في اعلانات هفضل اعملها يعني. بحب يعني طالما يعني ببقى سيلكتيف اكتر كتير قوي طبعا، مش بعمل كل حاجه، بس لا لو اي بروجكت انترستنج ببقى انترستد ان انا اعمله يعني. بس ممكن تعمل بقى على جنب، تعمل افلام، تعمل مسلسلات، تعمل، فاهم قصدي؟ انت الفتره اللي بتبقى بتعمل فيها فيلم او مسلسل او ايا كان صعب قوي تعمل معاه اعلانات. كنت لسه هسألك الفيلم كونسومينج اكتر بكتير من الاعلانات يعني. عمر مثلا هو بيعمل فوي قعد سنتين تقريبا ما يعملش اعلانات اصلا من اول التحضير يعني. لا الكوميتمنت في الناحيه الثانيه اكبر بكتير طبعا اكيد، والاورز اكتر بكتير، يعني اتس ا ماتش هاردر تشالنج يعني، فاهم قصدي؟ يعني سهل قوي ان مخرج اعلانات يقعد سهل قوي مخرج اعلانات يقعد رجل على رجل ويقول يا جماعه لا مخرجين السينما تعبانين واحنا احسن بكتير، لان هو لا يتخيل كم المجهود اللي بيتحط الناحيه الثانيه. يعني انت قعدت قد ايه في الفيلم القصير؟ قعدت سنه بعمل فيلم 20 دقيقه سنه كامله يعني. بس كنت بشتغل على جنب ماشي. بس التصوير نفسه تصوير 6 ايام 6 ايام على مدار فاهم التحضير ممكن ياخد قد ايه؟ 6 ايام على مدار 6 اشهر بس خلي بالك، وقفنا يعني كده. طب عايزين نشوف. ماشي هبعت لك لينك. والبني ادمين اللي عايزين يشوفوه بطلب لهم لينك. ممكن نحط على فكره احنا ممكن نحط اللينك تحت الحلقه. بجد باسورد وكده. بس اللينك ده بيبقى ده اللينك ده اللينك المعين. ايوه انا فاكر لينك ازن يعني لا حته معينه. لا مفهوم صعب. احنا ممكن ناخد اللينك ونسربه ونعمل احنا بقى عندنا لينك. لا احنا هنفتح اللينك ونصوره بالفيديو، نصوره بالكاميرا وننزله على الحركه الزباله دي. ونزلوه 9/16. نزلوا كده عشان الناس تتفرج عليه كده. نزلوا 9/16 الناس هتحبه قوي. بس انت اتبسطت من الاكسبيرينس؟ بس كانت مرهقه جدا، بس انا تعبان يعني، فاهم؟ هتعملها تاني يعني ولا عايز اكيد بس مش دلوقتي؟ لا ناوي يعني، شغال على كتابه فيلمين دلوقتي مع 2 separate writers يعني. مصريين؟ اروح اقابل واحد منهم ماشي دلوقتي. مصريين 2 مصريين والفيلمين مصريين. افلام قصيره برضه؟ لا الاثنين لونج فيلمز بس مختلفين تماما عن بعض يعني. واحد كوميدي وهلس والتاني جد اكشن. لا جد دراما. لا مش اكشن. مش معترف انا بالاكشن هنا. طب عادي عايزين هتعمل اكشن في مصر وهتحط فيه مثلا في مشهد مثلا 4 مليون جنيه في مشهد اكشن اللي هو عربيات وسباق وكده. هو نفس المشهد اللي هم ممكن يشوفوه توني سكوت او مايكل مان عمله ب 500 مليون دولار. فاهم قصدي؟ وفي الاخر هي نفس الثريل يعني. قصدي هو هياخد الثريل ده اكتر بكتير يعني. انا بحس دايما في مصر احنا بنحاول نعمل افلام تنافس بره زي بتاعت بره. طب ما نعمل اللي احنا نعرف نعمله يعني. ليه ما ناخدش قصه مصريه حلوه في الجون نحكيها؟ فاهم قصدي؟ ليه بنحاول نعمل سايكو ثريلر اللي هو الجانر اللي هم بره دي ماسترد؟ فاهم قصدي؟ لا طب ما احنا عندنا قصص زي ايران بتعمل افلام ايراني جينيون ايراني ستوري لوكال قوي. واحنا في مصر عندنا مفيش اكتر من القصص. المكسيك بيعملوا قصص مكسيكي جدا. فاهم؟ صعب قوي تلاقي فيلم اكشن مكسيكي ابن كلب. ليه هعمل فيلم اكشن؟ ممكن ننافس بوليوود. ايوه بس ليه اصلا؟ ليه تخش الماتش ده؟ ليه تلعب الماتش ده اصلا؟ لا بس ميك سنس جدا. ليه تلعب ماتش اكشن او ماتش هورر؟ انت لا في الكالتشر بتاعك عندك الهورر ولا عندك السايكو ثريلر ده قوي. لا بس انت عندك حق صراحه قوي في حته الاكشن، لان غصب عني فعلا هقارن ببره مهما عملت. ايوه ما انت عشان ما عندكش ريفرنس غير بره. فلوس في الارض يعني. مهما قلبت عربيات هم بره يقلبوها احسن مننا بجد. مهما فرقعت في مركب والراجل بينط في الميه بره احلى. انا عارفها قوي اللقطه بتاعت المركب. او عملوها 500,000 مره فاهم؟ وانت هتبقى عاملها كمان جايب ريفرنس من عندهم، فانت هتبقى بتقلد اللي متقلد يعني. او اعمل اكشن اللي هو الطريق الى مطوه. هو اكشن مطوه كده. وفي الاخر الاثنين جنب بعض في السينما. صح يعني الفيلم ده هنا والفيلم هنا شباك ونفس الثمن.
لا بس صح جدا يعني بالنسبه للي داخل يتفرج على اكشن، طب ما اكيد هخش مايكل مان، فاهم قصدي؟ لا وصح جدا يعني انا بفكر دلوقتي من اكتر افلام الاكشن مثلا نجحت ابراهيم الابيض مثلا عشان هو يابا وسنة بس ابراهيم الابيض خلينا ما كانش، كده. لا ابراهيم الابيض كان مصري ما انا قصدي كده بيقول ما انا بقول لك لا ابراهيم الابيض الحته الحلوه، فاهم قصدي؟ ده الاكشن بالظبط، ده الاكشن انت محتاج تعمله ريفلكت اللي بيحصل هنا بطريقته يعني. لكن تعمل اكشن لا صعبه بالظبط، صعبه قوي. طب انت الميتنج اللي انت رايحه على الفيلم ده انا جاي معاك كده اشوف ايه يا ريت كلام على ايه. يا ريت لو دراما يعني قول لي بس هتقابل انهي واحد، عشان لو كوميدي اخش اقول افيهات اهزر ايه وبتاع كده، دراما اخش مدمع سيكا. ايوه طبعا الانترفيو كان طويل. نورتنا يا جماعه. خلاص كده خلاص عايزينك عشان تلحق براءة. انبسطت جدا بجد والله. والله سكتش؟ لا ماشي يعني تمام. طب جود بيبل، انتوا شكلكم فعلا جود بيبل بجد، اسمع المسمى. دلوقتي اللي قاعد بيتفرج على الحلقه وعايز يشتغل معاك او يشتغل في جود بيبل، او عايز يبقى مخرج زيك، او عايز يبقى كرييتيف دايركتور، او عايز يقلب على فكره موضوع القلب انا مش عايز ارغي فيه تاني، بس كان الاستاذ مصطفى الدي او بي بتاعنا برضو قال لي بره كده على حاجه، قال لي انه مش دايما بيحصل القلب من ناحيه التالنت او من ناحيه الشخص اللي شغال، ساعات بتحصل من فوق من المنتجين. ايوه طبعا، يجي المنتج مثلا عشان هيدفع اقل فيقوم شايل المخرج ده وجايب الاسيستنت، ما انت جامد اهو، صح؟ الكالتشر كله موجود، كله بيغذي القلب. صح، ميك سنس. نرجع لجود بيبل، وده حقيقي طبعا، ده انسايت حلو. لان هو قال لي في منتجين معينه، في منتجين معينين قوي بيحبوا اللعبه دي، يقولوا تعالى وقال يعني بيكتشف موهبه جديده وبتاع، بس هو بيبقى بادجيتنج كويس. بالنسبه بقى لجود بيبل، لو خلينا نمسك حته في طريقه نقدم فيها على جود بيبل ان احنا نشتغل معاكم كرييتيف دايركتور، او نشتغل وات ايفر بقى، ايه الشغلات اللي موجوده؟ احنا عندنا ايميل اسمه I want to work at good people. I want to work at good people. تمام. جامد، فيري كرييتيف يا مان. طبعا الايميل ده بيجي له بدون مبالغه مثلا 1000 انبوكس في اليوم، فهو بيجي له كتير جدا. اوكي. السي فيز بتتحط في فايلنج، نادرا لما حد بيشوفها للاسف. فانا بانكورج اللي عايز فعلا يبعت الايميل ده ما يبعتش سي في، اكيد PDF اللي هو انا بعمل كذا، وما يبعتش لينكس لشغله. يعني انا بالنسبه لي يصور فيديو او يعمل حاجه that is interesting and engaging enough، يعني اعتبر ده بريف، فاهم قصدي؟ انت هتبيع نفسك لجود بيبل ازاي، فاهم يعني؟ this is really is the biggest creative brief of your career، يعني ورينا هتعمله ازاي. انا بس حاطط بريف او طلب لا حاجه معينه، just something that is interesting enough ان احنا نكلمه ويجي، وعلى حسب انت عايز تشتغل ايه بقى بالظبط. لا انا فاهم، انا قصدي بس مثلا انت حطيت مثلا زي كيس ستادي او مثلا فكره حاجه عايز تعملها، فعشان الناس تقدر لما يجوا يعملوا افكار يعملوها جوه الفريم ده، كانه امتحان يعني. كانه امتحان. لا هو اتس ان اوبن بريف يعني، بس ما تبعتلناش مثلا حاجه 4 ساعات اكيد مش هنتفرج عليها. ما هو اجان يعني ايه اصلا البوزيشنز اللي في جود بيبل؟ يعني إيه انت عندك؟ you can go into production, you can go into assistant directing, you can go into become a DOP, you can be اي حاجه، في حاجات كتير قوي ممكن تشتغلها يعني مش الموضوع مش ليميتد يعني. طب وهل بتفكروا في حاجه زي تريننج بروجرام ديجيتال كونتنت كريتور مثلا؟ لو في حد عنده، انا قلت كذا مره في البودكاست ده مثلا ان احنا عندنا مشكله رهيبه ان احنا نكريت 9/16 content that is فعلا effective short snappy زي الستوريز اللي بتحصل دلوقتي. فلو حد عنده مثلا الصياعه دي، والله يبعت لنا 5-6 من الستوريز دي مثلا. عرفتوا انتوا كده ايه المطلوب وعرفتوا هتخشوها ازاي، تمام؟ فما تجوش تبعتوا لنا احنا بعتنا ومحدش رد علينا. شكرا. في اي تريننج بروجرامز بتفكروا تعملوها او احنا بنفكر basically starting اكتوبر ان احنا نعمل نجيب مثلا 6-7 interns او trainees يعني، ونصفصفهم على 1 أو 2 في الاخر. يعني ودول برضو على نفس الايميل لو عايزين يجولك. alright. يس. ما دول اللي هيعملوا فيديو interesting enough in a 9/16 format. ممكن حتى على فكرة ممكن يبقى المنتج خيالي يعني، ممكن يبقى fictitious product او ممكن يبقى عن نفسه او ممكن يبقى بس حاجة 9/16 تتشاف يعني. مش والله مش عايزين انا شايف القعده حلوه يعني. يعني عايز نقعد لا بس عايز اقول برضه حاجه، عايز اقول حاجه قبل ما اقفل، ان بتهيألي مهنه الكرييتيف او المخرج او مخرج الاعلانات من اكتر المهن الميس اندرستود.
وعشان كده ناس كتير بتجرافيتيت ليها، لان هم فاكرين ان احنا يا عم الناس دي بتقعد على كنبه تطلع بافكار، او غالبا بيقعدوا يحششوا بالليل ويطلعوا بافكار ويقبضوا عليها فلوس. فاهم قصدي؟ الشغلانه انتيلز كميه شغل الناس لا يمكن تتخيله. يعني هي بالتالي اكتر شغلانه فيها ديفورس ريتس في العالم، لان انت بتتجوز الشغل بطريقه غير طبيعيه، وبتشتغل 24 ساعه، وبتشتغل في الويكندز، وبتشتغل في الصيف، وبتشتغل في الشتاء، ما بتاجزش. فهي شغلانه ديماندنج لدرجه الناس لا يمكن تتخيلها. فانا دايما بقول التحذير ده لاي حد من بره شايف ان الشغلانه دي لذيذه، اللي هو ايه ده، اطلع بافكار واخد فلوس. فاهم قصدي؟ ان الفكره دي اقل حاجه في الشغلانه. انت من لما الفكره بقى بتتباع او حد عجبته الفكره، ان انت توصل ان الفكره دي تسي ذا لايت، المرحله دي كلها بقى يعني giving birth، عامله بالظبط زي الولاده. يعني 9 months pregnancy بتخلص باعلان، وكل اعلان ده عمليه جراحيه ب 60,000. فاهم قصدي؟ بكل اللي بيحصل فيها، بكل المشاكل، بكل الخناقات، بكل الاستوديو اللي اتحرق، بكل يعني قصدي لا، هي it's a very high stress high demand job. ما انصحش بيها اي حد من عيالي يعني خالص نهائي. ودي كانت النصيحه الاخيره. ما تبعتلناش بقى على I want to work at good people اكيد. دي نصيحه. سعوا الايميل يا جماعه. ايوه. ممكن التيشيرت. طب بص بقى، احنا عندنا تيشيرت عليها الهرم اللي هو اللوجو بتاع البودكاسترز، الهرم وجواه القلب اللذيذ ده. دفعت فلوس لزي حواس تاني لوجو كوبي رايت كوبي رايت ما ينفعش. عرفت ازاي؟ ما احنا عشان كده اخدنا هنا معاك بليسنجز. ماشي. هنسال سؤال في الحلقه كده، سوشيال ميديا بقى وحاجات وكده، واللي هيجاوب عليها صح هنبعت له التيشيرت ممضيه منك زي لعيبه الكوره كده. اوكي. ايه السؤال؟ اعرفه ولا ممكن نحطه مع بعض يعني. امضي بلاص يارين. حط ايه النهارده 10 11 8 ماشي 11 8. ايه يا ابني، انا معاك لاقط انت عايز تجيب ايه وتصور ايه، معاك انا. مين بقى اللي هيسبب اللي هيجاوب على السؤال على السوشيال ميديا صح؟ هيبقى حاجه في الحلقه، حاجه عن حياتك، حاجه لا حاجه اتقالت في الحلقه يعني. اوكي. الشيكلايزر ده اصلا ايه كده يعني؟ سكنجايزر. لو انت عندك سؤال دلوقتي عايز تخلي الناس هو ده، يبقى تمام. ماشي.